حاليا منظمة التحرير هي عبارة عن ورقة بيد السلطة، وقت ما بتلزم بتنزل على الطاولة. احنا بنتمسك بمنظمة التحرير لأنه البديل خطير. فمشاكل منظمة التحرير واحدة من أسبابها المحاصصة اللي اتصلت بالنظام الريعي. رشاد، بس مش هي هيك السياسة الفلسطينية ككل؟ امتى خطفت منظمة التحرير؟ امتى تم الاستحواذ على القرار؟ ليه ضحكت؟ لأنه مضطر أنتقد أبو عمار. لما حماس شكلت حكومة بطبيعة الحال أخذت وزارة الخارجية، صار في داعي إنه يلا نحيي الدائرة السياسية. فواحد من المشاهد المخجلة بوصل على المؤتمر ممثلين لفلسطين. لا، أنت بدك مش باحث يجاوبك، أنت بدك ساحر يجاوبك على هذا السؤال يعني صراحة. في حال الغياب الفجائي أو وفاة الرئيس أبو مازن فجأة تاني يوم شو بصير؟ ما تنسى تقول الله يطول بعمرك كل مرة. الله يطول بعمره. ولكن بحكم إنه سلطة وصار في بنايات ومواكب وسجاد أحمر وهاي دفعت كثير من أعضاء اللجنة التنفيذية وغيرهم يعني إنه يفضلوا مناصب في السلطة على، طبعا كانوا بيحبوا يجمعوا. أما إنك أنت تسترد منظمة التحرير من خاطفيها، بعيد من خاطفيها. مرحبا، أنا رشاد توام، أكاديمي، أستاذ وباحث. هذه تجربتي الأولى في إجراء بودكاست، وهي تجربة مشجعة. تحدثنا مع أخونا أحمد البيقاوي حول منظمة التحرير الفلسطينية، تاريخها وعلاقتها بالسلطة الوطنية الفلسطينية ومستقبلها ضمن رؤى إعادة بناء منظمة التحرير. أرجو أن تجدوا فيها الفائدة. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البيقاوي وضيفي لليوم العزيز رشاد توام. منظمة التحرير عنوان دائما ما كان يحضر ويطرح وتحضر نقاشاته في كل مرحلة من مراحل قضيتنا الفلسطينية، وتزداد النقاشات وتتسع فعليا ما بين النخب وعلى مستوى عام وفي وسائل الإعلام بزيادة حدة ودقة المرحلة اللي احنا بنمر فيها. على مدار آخر 10 أشهر من بداية الإبادة انطرحت وانحكى في منظمة التحرير بسياق توحيد مركبات القضية الفلسطينية، توحيد الشعب الفلسطيني لمقاومة ومناهضة وتحدي ومواجهة آلة الاحتلال وآلة الإبادة اللي قاعدين بنشوفها اليوم في غزة. بدأت في غزة وها هي تنتشر في عموم فلسطين. في المقابل، خلال الأعوام الماضية كان هنالك أكثر من مبادرة قدمت حلول وحاولت تقدم حلول لإعادة هيكلية منظمة التحرير، إحياء منظمة التحرير، إعادة بناء منظمة التحرير، وكتب وانحكى الكثير عن هذا الموضوع. في حوارنا اليوم رح نخوض مع الباحث رشاد، وهو الباحث اللي كتب وبحث في هذا الموضوع كثيرا، تفاصيل تتعلق بمنظمة التحرير من الأساس بتعريفها، في محاولة لإيجاد الفوارق بين المسميات المصطلحات اللي بنسمعها في الإعلام ما بين على سبيل المثال إعادة البناء والإحياء، والأهم فعليا محاولة لإيجاد الجدوى من طرح إعادة البناء بالأساس والفوارق بينها وما بين فعليا منظمة التحرير والسلطة الفلسطينية. والأهم مهم نشوف اليوم في حوارنا ونحاول نوصل لقديش يمكن إعادة بناء أو إحياء أو إقامة جسم فلسطيني جامع للمركبات الفلسطينية وللشعب الفلسطيني رغم كل التراكمات والرواسب اللي صارت على مدار السنين الأخيرة. قبل ما أبلش بدي أشكركم مقدما على مشاركتكم هذا المحتوى مع كل حدا ممكن يكون مهتم فيه. شكرا على مشاركتكم معي أفكاركم، مواضيعكم، مقترحاتكم للمواضيع والأسئلة والضيوف. تقارب بفضل هذه المشاركات بكون أقرب لكم دائما. شكرا على استثماركم في استمرار محتوى تقارب من خلال الرابط اللي موجود في الوصف. وبهيك بنبدأ. هيك تمام؟ ممتاز. أوكي. يعطيك ألف عافية. الله يعافيك. منور. ويا مرحبا. الله يخليك. هذا الإضاءة المكتب. منيحة إيه؟ الإضاءة ممتازة. إضاءة يلا، ممتازة. فتح لك الشباك 3 متر فوق شيء. أنت وين ساكن؟ وين مقيم؟ أنا في جبل القدس، جبل ضواحي القدس. أوكي. تيجي شمال شرق القدس، الضواحي يعني خارج المدينة المقدسة.
تمام. أو خارج القدس المدينة، ولكن كلها أراضي مقدسة. توام من وين؟ والله بتعرف، أكثر من مرة بخطر في بالي، وخصوصا لما يصير في حروب على غزة وبصير نسمع منطقة التوام، اه فبخطر في بالي اه إنه ممكن يكون في إلنا جذور من هناك. هل التوام اللي هناك، هل هي عائلة توام في غزة؟ ما بعرف، ممكن بس منطقة. فما بعرف يعني، إحنا لحد الجيل يعني لحد الجد الثالث أو الرابع بنعرف منهم إن إحنا مقيمين في هاي البلد. قبل هيك ما بنعرف يعني، ما صار في عنا موجات لجوء أو شيء. فإحنا تقريبا من شيء 400 سنة في هالبلد يعني. قبل هيك صراحة ما بنعرف يعني، للأسف. مم. وقديش الناس بتغلط بعيلتك بالتوام او توام؟ كثير، بس لسه هي المشكلة لما مش تنقرأ، لما تكون سامعها من شخص وبتحاول تعيدها. يعني أنا بلفظها توام، يعني وكأن في ألف تلفظ ولا تكتب، هيك توام. اه توام. بالمحكية اه بالمحكية الفلاحية. ففي ناس بيسمعوها عطوان، في ناس بيسمعوها كثير يعني بيسمعوها. اه. انا لانه فعندي بالمقدمة كان عندي مشكلة في البدايات لما بدي أنقل حد اسمي بدي يكتبه. فأنا نواجه هاي المشكلة. شوف، مرة حصلت معي في إحدى الجامعات، فمديرة مكتب رئيس الجامعة وقتها كان في مقابلة، فبتسألني شو الاسم بنقلها، وأكثر من مرة تغلط. فبنتبه إن في جنبي وأنا واقف عندها يعني في كتاب اسمي عليه، كتاب إلي، إلي ولا كمان يعني زميل فيه. فتناولته، حطيت لها إياه على الطاولة، بقول لها نقليه من هون. فكان في عندي شعور نوع يعني بالفخر إن هاي حليت المشكلة هاي. انا لانه في المقدمه في مره يعني رشاد التوام وبعدين رشاد التوام، فيعني حكيتها مرتين، فللعلم بعتقد والله ورسوله اعلم انه هيك طلعت. كله منيح، كله منيح. اول ما حكوا لي اسمك او اول ما تعرفت عليك وحكينا كمان، رحت دورت عشان اشوف التوام ولا توام. آه انا بتصير كمان نفس الشيء، اللي بيقاوي بس ما عندناش الفارق يعني، بتضل ماركة صح، يعني، بس انت بظن صحيح. لا، في اضافة حرف بغير العيلة. يعني طيب رشاد، صحيح. غير التعريف اللي موجود على جوجل، تفضل شاركني فعليا كيف بتحب تعرف عن حالك، لو خير لك تعرف عن حالك. يعني شوف، أنا بخصوص هذا السؤال تحديدا، أنا لأول مرة بعمل بودكاست. فكان في يعني أكيد الفضول بده يدفعني أشوف البودكاست، وتحديدا اللي بتعمله أنت، تقارب. فانتبهت لهذا السؤال، وانتبهت لإصرارك على الإجابة اللي بدك إياها من الضيوف. فبدي أحاول أرضيك، بدي أحاول أشفي غليلك. بارك الله فيك، وخصوصا كويس. انك مستعد توقف هون وما تكمل، يعني مستعد توقف عند هذا السؤال. ف طيب، اذا بدي ابدا بتعريف نفسي، ممكن ابدا بتعريف نفسي من اعز شخصين لي. انا ابن سيدة عظيمة رحمه الله اسمها هناء، ووالد طفلة واعدة يعني الله يحفظها اسمها عرين. ما بين ولادتي الأولى، أو عفوا ما بين رحيل الأولى وولادتي الثانية كان في 10 سنين. الله وكيلك، كانوا 10 سنوات بدون إلهام. أنتجت خلالها كثير، ولكن أعتقد أنه كان إنتاج يعني مش مخطط له. ولكن كثرة هذا الإنتاج ممكن غطت على سوء التخطيط. على ذكر والدتي رحمه الله، آه، ممكن أنطلق من زاوية ثانية للتعريف. إن والدتي كانت واحدة أو إحدى 3 مؤسسات شكلت كياني. المؤسسة الثانية هي الحركة الكشفية، اللي تقريبا شغلت كل وقت الطفولة. وظلت طبعا شغلتني لحد ما بنفسها سلمتني للحركة الطلابية مع المرحلة الثانوية، والعمل السياسي الطلابي. وأعتقد كلاهما مؤسسة واحدة. هذه المؤسسة الثانية. المؤسسة الثالثة للأسف اللي أنا قصرت تجاهها هي الأعمال الفنية. كنت أيضا أشغل وقتي في الفترات المبكرة من حياتي في تصميم مجسمات وزخارف. المهم كان فكرة الرسم كان قليل شوي، ولكن فكرة التجسيم هذه كانت مهمة لدرجة زرت حيفا مرة واحدة في حياتي في 99. ف شو يعني أول مرة طبعا بدخل الداخل، للأسف كانت آخر مرة.
الصدف على البحر كان يعني بشكل ملفت بشكل كثير كبير، وصرت أفكر أنا شو ممكن أعمل فيه. فبتذكر فرغت شنطة الرحلة من اللي فيها وعبيتها صدف، روحت تقريبا بشي 15 كيلو صدف. واو. وتقريبا أغلب أعمالي كان هذا المكون الأساسي فيها، لدرجة في واحدة من الأعمال عملتها للرئيس أبو عمار الله يرحمه، في تضامنا معه في إحدى حالات الحصار بال 2003، وهديته إياه. بالمناسبة الله يرحمه اليوم على فكرة هو ذكرى ميلاده، وذكرى 20 سنة لآخر مرة بشوفه فيها كانت في عيد ميلاده بال 2000 في 4/8 2004. الله يرحمه. طيب، على ذكر حيفا تعطيك بزاوية ثانية. بدي أحكي لك عن علاقتي بالجغرافيا. أنا مولود بالقدس، ولكن من بداية الانتفاضة ما دخلتها. فأنا مثل ما حكيت سابقا أنا مقيم في جبع بشمال شرق القدس. طول عمري أنا موجود في فلسطين، ما سافرت إلا لغايات إعلام أو مشاركة في مؤتمر. يعني أطول فترة كانت لما عملت الدكتوراه بتونس، كانت تقريبا لمدة سنة، والبقية المشاركات كانت مؤتمرات يعني بتكون قصيرة. فأغلب وقتي أنا موجود في فلسطين. ما مم. عشت معنى الغربة إلا فترات، يعني هيك كانت الواحد من قبيل إنه حابب يجرب شعور الغربة خلال فترة الإقامة بتونس، اللي هي طبعا ما كانتش غربة لأن المدة كانت قصيرة. طيب، التعريف الأخير اللي هو المهني اللي أنت الما بتحبه أو بتفضل إنه يتأجل. أنا أكاديمي، آه، أستاذ وباحث، بكتب أكثر ما بدرس. في كلا العملين أنا بتعلم من الطلاب، بتعلم من نفسي لما أحكي، بتعلم من نفسي لما أكتب. بحاول أتعلم حتى من حضور فيلم. تخيل لدرجة أنا في عندي حاليا دراسة يعني تقريبا شبه منتهية، عن دراسة جديدة عن منظمة التحرير، ولكن أجلت إرسالها إلى التحكيم إلى حين الانتهاء من هذا اللقاء، على أمل أنه يكون هذا اللقاء في أتعلم شيء خلاله اللي يثري الورقة. أعتقد هيك أحمد، أنا فشيت غلك. ممكن تعطيني جائزة أفضل ضيف بفش غلك في هذا السؤال. بسلاسة بسلاسة. أخذت كل شيء صح؟ رشاد، عارف السؤال اللي بعده كيف بتحبش يتم تعريفك أو وصفك؟ شوف، هي لها علاقة بالسياق. أنا ما بحب التعريف اللي في غير سياقه. كيف يعني؟ يعني أنا مثلا ما بحب تعريفي بانتمائي الحزبي في سياق مهني. يعني مثلا أنا في مقابلة، لو كانت هذه المقابلة مثلا مش بهذا الميكس، مستحيل أقول لك إني أنا فتح. مم. مم. وإذا أنت وجهت إلي هذا السؤال ممكن مش أنكره ممكن، ولكن أرد عليك إنه رجاء هذا ما له علاقة في الموضوع اللي إحنا بدنا نحكي فيه. فأنا بكره التعريف الذي في غير سياقه. تعريفي بانتمائي الحزبي في السياق المهني هو يقلل من مهنيتي. مم. كمان ما بحب تعريفي بجنسيتي في سياق تقييم علمي. يعني أنا بفخر إني فلسطيني، زي مثل أي كل فلسطيني آخر يعني، ولكن في سياق تقييم علمي برفض إنه فلسطينيتي تكون جزء من التقييم. يعني إذا بدك ممكن أعطيك قصتين على المثالين، بس خلي على الثاني على الأقل. لما دخلت أعمل مناقشة الدكتوراه، فكانوا الزملاء الشباب يعني الأخوان مجهزين القاعة والطاولة اللي بدي أجلس عليها بقبيل، حاطين كوفية فلسطينية والعلم تخيلت إني جاي ألقي يعني خطاب وطني حزبي. فبلشت أشير فيها واستغربوا إنه ولو شو اللي بتعمل فيه. قلت لهم أنا جاي أتخيم على شغل سنة كتابة، أنا صار لي سنة بكتب. فآخر شيء إذا بدي أنا أخذ تقييم ممتاز، أظل شاكك إنه أنا أخذته لأنهم تعاطفوا معي لأني فلسطيني. وطبعا أنا ساعدني في ذلك إنه ما كتبتش عن فلسطين في الدكتوراه. أنا كتبت عن مم. مصر. أنا كتبت عن مصر في تونس وأنا فلسطيني. يعني يعني على الأقل بعض لجنة النقاش عرفوا بهويتي الفلسطينية لاحقا. فنرجع بنلخص، أنا بكره التعريف أو لا أحبذ أو لا برفض التعريف الذي يرد في غير سياقه. وخصوصا أنا عانيت من فكرة إنه أنا فتحاوي بس باحث وأكاديمي وبده يكتب في الشأن العام.
لفترة كان في عليه بلوك من الأساتذة، يعني الزملاء واللي أكبر مني تجاه طلابهم، إنه هذا خطير ما تقرأوا له، ما راح يكتب موضوعي لأنه بنفتح. بس طبعا فاجأتهم كلهم بعدين إنه أنا بقدر أميز جيدا بين انتمائي وبين وبين عملي الموضوعي. قصة قصيرة، أنا حدا يعني بحب أبو عمار كثير. ولما طبعا استشهد بال 2004، فبال 2005 كان في عندي تقديم، كنت طالب بكالوريوس لسه. كان في عندي تقديم بحث في مساق القانون الدستوري على ما أذكر، عن الدور الرقابي والتشريعي للمجلس التشريعي أو من هذا القبيل. ف تشريح، طبعا أنت بتعرف بدك تحكي عن علاقة الرئيس بالمجلس التشريعي بدك تشرح. هون تشرح اصطلاح يعني شوي ما بعرف قديش علمي لفكرة انك بدك تنقد. فانا انتقدت كثير ابو عمار في هذا البحث، ولكن الصفحة الاولى او الصفحة الثانية من البحث كانت اهداء الى روح ابو عمار. فبتذكر استاذي في حينها بيحكي لي شو هالمفارقة الغريبة، يعني انك اول صفحة لا تبشر بالخير. انا لما شفتها انك تهدي ابو عمار بتحكي عن مجلس التشريع والدور الرقابي، معناتها انت بدك تغطي. قلت له لا، أنا بقدر أميز منيح بين الجانب الشخصي في الإهداء وبين الجانب الموضوعي في في البحث. انا يبدو برايي إجاباتي هذا مسترسلة إشي. زيادة عن اللزوم. لا لا، ممتازه، بس انا برايي هذا إشي فتحاوي. يعني هي اللي هو يعني قدره عاليه جدا على انه بتقدر انت تجمع الشغلتين مع بعض. او يعني ببقيه التنظيمات في حاله انه في إشي مغلق ممكن يكون، فانت اذا في عندك إشي نقدي بتضبه. اذا اذا فعليا بدك تحكي إشي لازم يكون إشي ايجابي وعظيم وممتاز، مش لازم تحكي بمخاطر، مش لازم تحكي بتهديدات. بس يعني فتح عندها القدرة العالية على انه تجمع هذه المساحات كلها، وانت قاعد صح. بتحكي فيش تفسير تاني. يعني انه الحدا اللي ممكن يحكي عن ابو عمار ينقده يهديه النقد تبعه. يعني يعني هو هاي بعتقد البيئة التنظيمية الفتحوية يعني. للأسف إن إحنا هذا الحس اللي فعلا أنت صادق فيه، تاريخيا فتح كانت من هذا النوع. أول شيء فتح ما في عندها أيديولوجيا، فتح قائمة على المفهوم الوطني، فكانت تحتوي أيديولوجيات مختلفة، وكان هذا الحس النقدي موجود فيها. لليوم للأسف أي نقد ممكن توجهه أكيد هدفه بيكون الإصلاح. فتح الرسمية بتحاول يعني خلص بدها تطلعك اوت، ممكن تتهمك بتهم إلها بداية ما إلها نهاية. فللأسف هذا الحس اللي قامت عليه فتح اليوم هو بتعرض لتحديات كثير كبيرة للأسف. صح صح. هو أنا بالنسبة لي فتح التعريف لما كنا بالمدرسة وقت أيام يعني في كتلة، في حركة طلابية وفي شبيبة بالمقابل، تمام، وبالجامعات. بس بتعرف فتح بتقدر تكون كل شيء. يعني إذا صحيح. ابن الكتلة بده يحكي معك بإشي فتح ممكن تحكيه. إذا ابن صحيح. الكتب فتح يعني الشعبية بدها تحكي إشي فتح كمان بتقدر تحكيه بنفس الشيء. رشاد، قصتك مع فلسطين أو الكف اللي أكلته وعمل منك الفلسطيني الفاعل اللي أنت عليه اليوم. يعني شوف، أنا ما أعتقد أكلت كف حتى الآن. ما بعرف إذا بعد مقابلتك بصح لي كف يعني، بس بقدر أحكي لك علاقتي في فلسطين. يعني أنا ليش بحكي هيك يعني. قبل فترة يعني ضابط مخابرات في إحدى الدول العربية بيسألني أنت هل سبق لك الاعتقال؟ فبحكي له لا، ولو في أكيد أنت بتعرف يعني. فبحكي لي معقول؟ قلت له يا رجل يعني بدي أظل أنكر عن حالي يعني تهمة إنكارها مخجل. قلت له يعني للأسف لا، ما حصلش. طيب بدي أحكي لك كيف وعيت على فلسطين. ممكن نحكي عن 3 مشاهد. والغريب أحمد، هذه المشاهد أنا ما بتذكرها من حينها. أنا استحضر هذه المشاهد حضرتني بعد سنوات. مثل استشهد الرئيس أبو عمار بال 2004. طبعا كانت يعني أجواء حتى لغير الفتحويين أجواء بلا شك محزنة. فلما كانت تدخل علي والدتي رحمه الله، يعني تخيل أمي لما كانت تشوفي مضغوط كانت ترجح أن الضغط هو بسبب وفاة أبو عمار، أو هذا السبب. فكانت تقول لي يلا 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 يما نبكي على أبو عمار. شوف يعني وكأنها دعوة، يعني بدها موعد وبدها ترتيب.
في هذا المشهد اتذكرت شيء، كان عمري 6 سنين بعد ما رحت بحثت عن الحادثة، اللي هي حادثة سقوط طائرة أبو عمار في الصحراء الليبية في 92. طيب أنا في 92 كان عمري 6 سنين وما كنت متذكر شيء، ولكن مع هذا الحدث في 2004 وكأنه في شريط مرق قدامي، تذكرت وأنا بطلع على التلفزيون إن في حطام طائرة، وفي على الجنب صورة أرشيفية للرئيس أبو عمار وبالكوفية، وما تتخيل سحر الكوفية علي أو زي أو هيئة أبو عمار كلها، وبتصور على كثير من الفلسطينيين في هذه الصورة الجمالية اللي جذبت الناس. وتذكرت أجواء الحزن في البيت حينها، إنه ليش أهلي بيبكوا على زلمة ما بنعرفه، يعني مين هذا عمي بيكون، يعني مين هو. فصورة أبو عمار من 92 على الأقل كانت في ذهني. مشهد ثاني، وهذا ممكن يعني ينطوي على مفارقة، أعتقد في الفترة نفسها 92 أو شيء من هذا القبيل. آم، شفت جنود احتلال في قريتي، يعني بيجبروا الشباب يطلعوا على العمدان يشيلوا علم فلسطين اللي معلق على العمدان. يعني بعلقوا الشباب في الليل، الصبح بيجيبوهم بلموهم بيقول لهم يلا نزلوا، يبدو هيك. فأنا وقتها فكرت إنه شو هالجيش، ويعني لابس زي عسكري ومعه سلاح، ليش بخاف من، آسف على التعبير، من قطعة قماش ملونة في ذهن طفل في ذلك الوقت. هذا المشهد تذكرته ممكن 2006 2007، فترة وأنا بالجامعة في دراسة في المرحلة الجامعية الأولى في البكالوريوس. وقتها كنت ناشط في الحركة الطلابية، وكنا بنحضر لدعاية انتخابية لانتخابات مجلس طلبة. فبمر على مجموعة شباب، ما بعرف أحمد يعني إذا بتشوف في الجامعات الفلسطينية فترة الدعاية الانتخابية بيصمموا شجر على شكل عصي طويلة ومتفرعة وعليها أعلام، مم. وطويلة هي طبعا بيكون 6 متر 7 متر، قديش جهد الشباب بيقدروا يجمعوا عصي ويعملوا منها شجر. فبمر عن الشباب بتطلع إلا أعلى واحد في الأعلام فوق مكلوب الأخضر، الشريط الأخضر مم. فوق والأسود تحت. فبحكي لهم شباب شيلوه، وقالوا لي ماشي، رحت لساته على الأرض. رجعت بعد شوي لساته موجود، بقول لهم شباب شيلوه، هذا يعني إهانة للدولة. يعني في له كثير معاني، بس واحد من المعاني الشائعة إنه قلب علم بلد أنت بتهينه، فالأسود هو فوق. رحت رجعت لقيتهم ناصبين العلم ولسات العلم مقلوب. شباب شو صار؟ والله أنا رحت أجيب كذا، رجعت لقيتهم رافعين. بقول لهم ماشي، يعني فكوا وغيروا. قالوا ولو بدنا نفك 7 متر عشان علم فوق صغير ما حدا شايفه. وقتها بطل يعني العلم في نظري شقفة قماش ملون. فاضطريت لألجأ لتصرف بيشبه تصرفات جيش الاحتلال بس لسبب مغاير. ناولت حبل علقته بآخر علم فوق وكسرت هذا الفرع. فذكرت قلت إن الواحد ممكن يشيل علم فلسطين لسببين: لأنه عدو لهذا العلم ولأنه بيحترم هذا العالم. مشاهد أخرى ممكن كثيرة، بس أيضا يعني حصلت معي في فترات كثير مبكرة وتذكرتها متأخرا. يعني كان في عندنا مشهد متكرر، إن وأنا صغير بروح مع أهلي على عمان عشان نزور خالي المناضل المبعد اللي ما بقدر يدخل فلسطين. في المقابل كنت أشوف بعض يعني أصدقائي إخوالهم عندهم لما يعني كانت لما والدتي بدها تحكي معه تليفون تبكي، لما تروح عنده على الأردن تقريبا أول نص نهار بس حضنته وتبكي. طبعا هو بعدها رجع مع العائدين. وعلى فكرة ممكن يكون خالي، يعني أنا بوجه له تحية، ممكن هو يكون أحد الأسباب الأساسية في كوني فتحاوي، بحكم أنه هو كونه مم. فتحاوي. فهذه المشاهد أساسية يعني خلقت فلسطين في نظري. أما كيف يعني يعني ما في شيء يذكر مقابل ما يذكره الآخرين في مثل هيك في إجابة على مثل هيك سؤال. لا، هي أنا بفكر أول شيء بيستحضر الواحد يعني بالمشاهد بالذاكرة الأولى
وبس هو زي ما حكيت لك الاشي طالع من محل عادة بنقدم انه احنا مناضلين او احنا زي كأنه فعليا بقرار. انت بتدخل على لينكدين هيك بتطلع، يعني الناس لما بتيجي بتحكي سيرتها بتدخل على لينكدين وبتصير مناضل، بتحط التايتل تاعك يعني أول مرحلة ما. بس إنه في إشي فعليا إنه أنت حتى لو هربت من فلسطين هي بتلاحقك، يعني الاحتلال بلاحقك، فدائما بيعطيك أسباب إنك تتفاعل معها. عندي فضول يعني أسمع كل حدا وقصته. ولفتتني كتير قصة خالك يعني تحديدا، لأنه بقدر أعرف بالضبط إنه هذه التفاصيل الكتير صغيرة هي اللي بتفتح على بتخلق مشاعر يعني متضاربة بمحل حتى بجوا طفل. صحيح. لا على فكرة أنا يبدو خالي يعني هو بالمناسبة اسمه راضي جابر أبو بشار، وجه التحية كمان مرة، والنعم. كان مؤثر لدرجة أن لليوم زملائي بالمدرسة بذكروني إني كاين في كثير من المعلومات اللي أوجه لهم إياها أستشهد بخالي. ف... فصارت من قبيل النزحة، هاي المعلومة منك ولا حكى لك إياها خالك؟ آه. فكاين أستعمله ريفرنس في كثير يبدو من المواقف. طيب رشاد، أول شيء في سؤال، أنت ليش مشغول بمنظمة التحرير؟ أم، يعني وإذا بدي أنطلق من محل أنك لما إجي بدك تعمل إشي علمي محترف وكذا ما بين قوسين يعني، وهذا ليس افتراض انه الاشي العلمي المحترف لازم يكون بالضرورة برا فلسطين، بس بقصد انه انت مشيت مسار انه ممكن تروح تشتغل بقضايا تانية اوسع. انت مركز بملف منظمة التحرير، فانت احد العناوين فعليا لما بدنا نحكي او بدنا نناقش منظمة التحرير لازم نحكي مع رشاد. بس شو وداك هون؟ والله بتعرف ما سبقش فكرت في هذا السؤال، بس أعتقد هو مجموعة من العوامل، واحد منها ما بعرف هاي العوامل، وهذا مهم. هذا العامل، عامل إنك ما بتعرف، أعتقد هو مهم. بس بقدر أحلل كالتالي. ممكن لأنه يعني علاقتي بفتح وهذا التماهي بين فتح وبين المنظمة اللي مرات يعني ممكن أنا حاليا أنا بحكي بشكل إيجابي بس هو سلبي. آم، خلاني إني أشتغل على هذا الموضوع، وخصوصا إنه لما كنت أخوض نقاشات مع الزملاء تجاه منظمة التحرير ما كانوا يعرفوا شيء هي. آه، كانوا يماهوا فيها، يعني إنه يعني كانوا يعني من قبيل مثلا منظمة التحرير الفلسطينية بين قوسين يفتحوا يكتبوا فتح. مم. شفت مثلا مثل هيك العبارات على الطالب مم. كاتبها على حيط، بحكي له شو بتعمل، وهذا كان حركة طلابية، بحكي له شو بتعمل، يعني هاي شيء وهاي شيء. على فكرة ثاني كتاب في مسيرتي كان عن منظمة التحرير، ولو كان بإمكاني كان الأول. أنا أول كتاب لي كان هو مشروع تخرجي في البكالوريوس، وكنت حابب أكتب عن منظمة التحرير فيه، ولكن للأسف في حين الكلية ألزمتنا في موضوعات محددة ما نتجاوزها. مباشرة بعد ما خلصت بكالوريوس واشتغلت باحث في معهد الحقوق في جامعة بير زيت، وصادفت إنه المعهد مهتم في هذا الموضوع، فعملت يعني عملنا وقتها أول كتاب أنا وزميلي معين البرغوثي عن النظام القانوني لمنظمة التحرير الفلسطينية. وخلال فترة عملي على هذا الكتاب بإمكاني أقول إني رسمت خطتي البحثية ل 10 15 سنة مستقبلا، شو بدي اشتغل في منظمه التحرير. فمثلا قررت انه بدي رساله الماجستير بدي اشتغلها على منظمه التحرير، بدي اخذ شق. لما احكي شق مثلا، فانا في الماجستير اشتغلت على الشق الدبلوماسي ومنظمه التحرير، تكوينها وبنيتها وكيف انخطط في المجتمع الدولي، وشو حققت من انجازات وشو واخفاقات. فكان كتابي اللي هو او رساله الماجستير اللي نشرته جامعه بير زيت لاحقا اللي هو دبلوماسيه التحرر الوطني الفلسطيني، التجربه الفلسطينيه. بالمناسبه هذا الكتاب تقديم الاخ مروان البرغوثي بال 2013، كتب لي اهداء غايه في الروعه. كان اول تواصل بينه وبينه في حين بخصوص هذا الكتاب. بعدها قررت أيضا أشتغل على القضاء الثوري لمنظمة التحرير. هاي دراسة كتبت جزئيات عنها، ولكن هي دراسة ما زلت أعمل عليها من 2009 ممكن، لأنها بتقوم على مقابلات والحصول على قرارات قضاء ثوري. طبعا هاي يعني مش موجودة، مش مؤرشفة في مؤسسة مم. بشكل رسمي، هي موجودة في أرشيف أشخاص، وأرشيف الأشخاص للأسف شخصي في نظرهم، فبتعاملوا مع انه سري للغايه وبخصني، وللاسف يعني لا سري للغايه مش كله على الاقل، ولا بخصك، هذا بخص
تخص البلد يعني. فإحنا معنيين نفهم. ممكن تيجي تسألني طيب ليش مهتم تحكي عن تجربة آه، بدأت وانتهت، القضاء الثوري منظمة التحرير؟ أولا هي ما انتهتش. احنا اليوم في عندنا في السلطة في شيء اسمه القضاء العسكري، أو اللي صار اسمه قضاء قوى الأمن قبل 3 4 سنين. هذا امتداد له في التشريعات، وهي واحدة من الإشكالات اللي بوقف عندها في أبحاثي. امتداد له من الكوادر مع أنهم خلصوا بحكم إما تقاعدوا وإما توفوا. فلا، هو ما انتهى. ثانيا الأبحاث التاريخية بيظل لها قيمتها. أنا يعني بحكي لك من 2009 لليوم استغليت كل فرصة سفر إلى لبنان أو تونس أو حتى الأردن إني أعمل أو أبحث، أعمل مقابلات مع أشخاص كانوا في هذه التجربة، قضاة ونيابة عامة وما إلى ذلك، وأحاول أجمع. فهو بتقدر تسميه بحث يعني بحث العمر. ما زال مرافقني لليوم، بجمع له قصصات صغيرة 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 في يوم من الأيام يعني. وحتى ممكن قربت يعني، لأنه يبدو في عندي حاليا صار معلومات كافية لأكتب حول هذا الموضوع. بعدها كتبت كثير عن منظمة التحرير، آه، وخصوصا يعني يعني آخر أكبر دراسة كتبتها عن منظمة التحرير كانت بعنوان لعبة القانون، اللي هي بتحكي عن العلاقة بين منظمة التحرير والسلطة، وشو الأطوار اللي دخلت فيها هذه العلاقة، وصولا لأنه السلطة بلعت المنظمة وحاليا بتلوح فيها كطوق نجاة ممكن تستخدمه فقط لتنقض شرعية السلطة، أو عدم وجود شرعية انتخابية للسلطة، مع أنه ما فيش شرعية برضه انتخابية للمنظمة، ولكن المنظمة بحكم أنها منظمة بضل في لها شرعية، لها شرعية تاريخية. فنعم أنا مهتم في شؤون منظمة التحرير. وممكن تستغرب أن البعض يعتبرني خبير في منظمة التحرير، ولكن كلما أكتب عن منظمة التحرير بتعلم شيء جديد، ومرات بعدل على أفكاري السابقة وبصحح فيها أو بطورها. فهو موضوع واسع ويستحق البحث. أنا نعم. بعتقد كمان يعني بحاول أشوف يعني ليش مهتم بهذا الشيء، أو ليش يعني ما يعني كمان مش موزع دوائر اهتمام بشكل أوسع. بس كمان الشيء اللي بخليني أشوف لا إنك لا، أنت على فكرة أنا مآمن. موسع بس شوي. أنا يعني مش بس مهتم في منظمة لا لا، التحرير. أنا أول شيء فاهم أنا فاهم. أنا قانون عام. أنا بابليك اللي ساعدني ليش أضل مهتم في منظمة التحرير. أنا اختصاصي الدقيق القانون العام، هو أو القانون الدستوري، اللي هو بعنى أصلا بشؤون منظمة التحرير. ولكن أنا بكتب في الاتجاه التجارب مصر وتونس من المستوى العربي، ولكن كمان مؤخرا كتبت عن تجارب دول أخرى. مهتم في موضوعات شتى. يعني أنا ممكن إذا بدي أعرف حالي اليوم، جديد هذا التعريف طلع براسي، إني أنا حدا بديش أقول مختص كي لا تبدو نوع من الكبرياء. أنا حدا مهتم في إشي بطلق عليه المقاربة القانونية ومتداخلة الحقول مع العلاقات المدنية العسكرية، الأمن والإصلاح الأمني، الإعلام، علم الاجتماع. أنا حدا بحب يدرس القانون، ولكن مش دراسة بيور قانون، مم. وإنما بتداخل مع حقول أخرى. وهذا بالمناسبة بيقرب القانون للآخرين. عفوا أنا قطعتك، بس كان لا لابد لا، إني أنا أدافع أنا عن فكرة إنه أنا أنا ما مهتم في موضوعات أخرى غير منظمة التحرير. انت مهتم اكيد بالضروره باشياء اخرى بالوصف، زي ما حكينا انه راح نحط فعليا يعني روابط الانتاجات في منظمه التحرير تحديدا، بس هي مش حصرا يعني مش انتاجاتها صحيح. كلها. يعني أنا بس شوف، انا أنا بفكر. تقريبا بقدر عندي حوالي 40 منشور بين كتاب ودراسة ودليل مم. تدريبي. أعتقد منظمة التحرير ما يعني ممكن أخذت الربع، ممكن أقل، بس مش أكثر. هلا بالاخر تعرف في حدا اللي يعني في الباحثين وفي الاكاديميه، في حدا اللي بيعمل ورقه عشان ورقه، عم بيعمل ورقه او بنتج ورقه او بيعمل تمرين ما يعني. بس اللي بحاول اقوله قاعد انه في منظمه التحرير زي كانه في ملف انت شغال عليه. فبالنسبه لإلي الربع اللي انت بتحكيه هو اللي عرفت حالك فيه، انك انت شفت بشكل مبكر شو المسار البحثي تبعك او المسار الاكاديمي اللي انت بتحاول تعمله. في المقابل صحيح. عندك مسار عمل، انت فاعل وناشط سياسي في هذا المجال.
فبعتقد حتى البعد اللي انت بتكتب فيه على منظمة التحرير هو مش من باب نتعلم عن التجربة او نمتحفها او نحطها بمتحف يعني، او نحطها في مكان ما، بقدر ما انه كمان عم تستخدم هذا المسار للفعل السياسي. فمن هون فعليا بيجي الاشي اللي بحاول اقوله، ليس تقليلا من الانتاج الثاني، بل محاولة فعليا لابراز نوعيته المختلفة. وبعتقد هيك غالبية اصدقائنا الباحثين هيك رشاد، في موضوع صحيح. هو اللي بكون الواحد قاعد بتحرك فيه بشكل كامل. طيب أنا صحيح. بدي أجرب أسألك، كتير بيحكوا المنظمة التحرير ما شاء الله ما أحلاها، وكتير بيحكوا كمان ما فيش أسوأ من تاريخها. تمام. أنا بدي أقفز على الجهتين وأسألك على وين كانت السنوات الذهبية لمنظمة التحرير. طيب بس أنا بدي شوي هون بدي أعلن إنه تعلن. ممكن في هذه الجزئية ما أكون موضوعي 100%، بحكم في نوع من العاطفة تجاه منظمة التحرير. يعني أنا لما أجي أحكي لك أنا أتحدث بفخر عن منظمة التحرير لحد ال74، ممكن حد يجي يحكي لك مالك أنت مجنون، طب ما صار كذا في سنة كذا وصار سنة في كم سنة كذا. فأنا أعتقد منظمة التحرير عاشت فترة واعدة خلينا نسميها لحد 1900 تقريبا و74، لحد للأسف ما تم إقحامها في الحرب اللبنانية، الحرب الأهلية في لبنان. في تلك الفترة لحد يعني حتى خلال فترة الحرب الأهلية، يا رجل إن كنت بتحاول تقرأ تفاصيل حول شو كانت منظمة التحرير، كانت أقوى من مجموعة دول في سلاحها، في تجهيزها العسكري، في مشاريعها الاقتصادية. يا رجل إذا كاين في عندهم مصانع لإنتاج مش عارف شو في إفريقيا وبدينوا حكومات دول. فبلا شك ممكن يعني بدناش نسمي بتحكي بفخر، بس بتحكي بنوع من الإعجاب، بنوع من الانبهار إنه كيف عملوا هذا الشيء. ولكن بعد ذلك تتوالى الانتكاسات اللي هي مش بالضرورة كلها بسبب التقصير الفلسطيني، بقدر ما هي أو إضافة إلى ذلك العامل الدولي. آه، بلا شك يعني شكل خروج منظمة التحرير من لبنان في 1982 كسر ظهرها. يعني اللي يجي اليوم بيحكوا عن منظمة التحرير إنها ضعيفة أو مش، اليوم أنا برجح إن هذه تعود ل 1982 1982 ببساطة، لأنه ممكن المنظمة في الفترة اللبنانية في المحطة اللبنانية نسيت إنها منظمة، وراحت ضخمت بعدها الدولاني. آه، بمعنى صار في عندها بيروقراطية ومؤسسات وعندها تفاصيل في بعض الدول، مش يعني لليوم ممكن في إذا دول نامية ما طورت تفاصيل زي التفاصيل كانت في منظمة التحرير. تمام. يعني أنا حاولت أدرس مجموعة من حركات التحرر الوطني أفهم إذا كان في حدا مثل منظمة التحرير راح يهتم بالقضاء الثوري. ما لقيت، بس مش معناه أنه مش موجود. ممكن أنا مواردي البحثية في حينها كانت ضحلة. لقيت شيء تطبيقات كثير بدائية في فيتنام، تطبيقات كثير بدائية في الجزائر، بس انك تعمل تشريعات للقضاء الثوري وهيكل محاكم ونيابة عامة ومحامين ومباني وهذه كل هذه الصورة اللي بتمثل لك طابع المؤسسي ما كان عند منظمة التحرير. من جهة كان هذا شيء إيجابي، ولكن من جهة أخرى كان شيء سلبي. ف بعد ذلك منظمة التحرير منذ قيام السلطة يعني تتحدث عنها وتقريبا يختلط حديثك أو وصفك لها مع رثائك لها. مم. يعني بحكي لك بدأت يعني العلاقة في علاقتها مع المنظمة في أطوار وصولا إلى أنها يعني بلشت بأنها ورثتها، بعدين ضحت فيها، بعدين وصولا لأنها حاليا منظمة التحرير هي عبارة عن ورقة بيد السلطة. وقت ما بتلزم بتنزل على الطاولة، وقت ما بتلزم بتضل في الدرج. فمنظمة التحرير حاليا ورقة أو أداة بيد السلطة للأسف. طيب. انت يرحمكم فعليا الله. شكرا، ما اعطتنيش سبب فعليا انه يعني انا عم بحاول ادور على سبب ليش لازم امن او لازم اعول على منظمة التحرير قبل ما ادخل بالنقاشات الفرعية. يعني انت قاعد بتقول لي اخر 50 سنة فيش سبب فعليا يخلينا نتمسك او نرجع لمنظمة التحرير.
لا. طيب أنا هون كنت مأجل السؤال اللي سألتني إياه لما اتفقنا على الموعد، قلت لك يا أحمد هذا السؤال مهم، تذكره. لا لا، جايين، تسألني لا إياه. قصدك انت على موضوع السلطة بس يبدو والمنظمة. دخلنا فيه إنه شو الداعي لوجود، شو الداعي للمنظمة مع إن في سلطة ورايحة باتجاه دولة. بحكي لك لا، في داعي. ببساطة المنظمة قامت لتحقيق أهداف من بينها إقامة الدولة. إحنا ما أقمنا الدولة، بس على فرض أقمنا الدولة، مش معنى ذلك أن منظمة التحرير انتهى دورها، مع أنه منظمة التحرير هي في القانون الدولي تعتبر حركة تحرر وطني، والشخصية القانونية لحركات التحرر الوطني مثل منظمة التحرير هي غرضية وعرضية. عرضية يعني مؤقتة لها فترة، وغرضية في لها هدف. إحنا المؤقت صار طويل عندنا، ولكن الهدف ما تحقق. يعني قيام الدولة هذه لما تقوم على الأرض المحتلة 67 أو أقل منها، هاي مش دولة كل الفلسطينيين. إذن الفلسطينيين في الشتات بحاجة إلى ممثل لهم. مين هو؟ منظمة التحرير كانت، والمفروض أنها تعود. ليش هذا التمسك في منظمة التحرير؟ أولا في أسباب أو في اعتبارات عاطفية، وممكن أحكي لك إياها. دم الشهداء، وقديش نضلنا وقديش صرفنا عشان نقيم منظمة التحرير. بس في كمان اعتبارات موضوعية. منظمة التحرير في لها شخصية في القانون الدولي. منظمة التحرير في لها نوع من المكانة. فعادة إنه وجود مثل هيك مؤسسة بهذا الإرث بسلبياتها وإيجابياتها بيكون صعب التفريط فيه حتى موضوعيا. فعشان هيك إذا بتشوف الدعوات رايحة باتجاه إحياء، مع إنه هاي إحياء يعني أنا بنتقدها لأنها ممكن تكون شكلية، بس في كمان دعوات لإعادة بناء المنظمة. وفي فرق طبعا بين إعادة البناء وبين الإحياء. الإحياء ممكن يكون شكلي، صوري، يلا يعني خلينا نقول خلينا نعتبر منظمة التحرير هي بالون فرغ هواها. الإحياء تيجي تنفخ فيه هواء ورجع انتفخ البالون وصار بنحط عليه لوجو منظمة التحرير. هذا حكي فاضي. بس في إعادة بناء وضرورية لمنظمة التحرير. طبعا هي بتكون مع مجموعة من المعايير، إذا بدك نحكي فيها الآن أو بنأجلها لقدام. امتى رشاد، امتى بلشنا نحكي بإعادة بناء وإحياء منظمة التحرير؟ يعني وين ماتت أو انضربت أو هم مشات؟ بتقدر تعطيني هيك تايم لاين، مسار من زمني؟ أول شوف، من بداية قيام السلطة، حتى بجوز قبل هيك خلينا نقول، يعني مش من قيام السلطة، من 93 اللي هي اتفاقيات أوسلو، صار في عندنا توجه إنه بده يصير سلطة. بلشت الناس تكتب وتتوجس من قصة إن هذه السلطة اللي هي أنا بسميها معضلة الابن الذي تبنى أباه. السلطة بنت المنظمة بس تبنتها. بلشت ناس تحذر من من عطب العلاقة، أو إنها تضرب العلاقة بين المنظمة والسلطة في مراحل كثير مبكرة. وعلى فكرة هذا الموضوع ما يعني ما بتصور في يوم من الأيام خفت صوته. دائما في مم. حديث عن العلاقة بين المنظمة والسلطة. على فكرة تذكرت واحد من الاعتبارات العاطفية ليش احنا متمسكين بالسلطة، اللي لاحظته وكتبته على ما منظمة. أذكر عفوا بين الفلسطينيين والمنظمة. اللي لاحظته كتبته مرة أعتقد في كتاب دبلوماسية التحرر الوطني. الفلسطينيين مشكلتهم إحنا يعني بيفكروا إن بحكي عن ناس بعاد، لأنه ما في عندنا كيان الدولة. أقمنا كيانات بنسميها معنوية زي منظمة التحرير. طبعا قبل منظمة التحرير كانت في هاي المجلس الهيئات العربية وما إلى ذلك، فترة الانتداب البريطاني. لأنه ما كان في عندنا كيان دولاني دولة، كنا نتمسك بهذا الكيان المعنوي لدرجة إن بدنا إياه حتى لو أقمنا الدولة. يعني لدرجة إنه حتى لو حررنا فلسطين كلها وأقمنا عليها دولة فلسطين ورجعوا اللاجئين، أنا بحكي لك ما بستبعد إنه يكون في عندك جانب من الناس يقول لك لا، وكمان بدنا منظمة التحرير، خليها موجودة. يعني ما بتضر. ففي عندنا هذا، وطبعا سبب باعتقادي هو الحرمان من الدولة، وإن هذه المنظمة أو هذا الكيان المعنوي خلينا نحس بنوع من شعور الدولة. يعني منظمة التحرير أبو عمار كان يعامل معاملة الرؤساء
في كثير من الدول في المجتمع الدولي. رئيس الدائرة السياسية كان يعامل معاملة وزير الخارجية. شو بدي أحكي لك؟ عاشوا هدول الشباب في تلك الفترة، عاشوا الدولة ولكن في كيان المنظمة. تمام. ففكرة الكيان المعنوي والكيان الدائم أو الدولة في الثقافة الفلسطينية كثير لهذه الدرجة في بينهم اشتباك. فهمت علي؟ بس أنا فاهم، بس أنا إذا بدي أهمش تماما كل الجانب العاطفي، بديش أحكي عاطفي، لأنه بفترض فعليا أنه في أجيال اليوم موجودة اللي هي يعني وفقا للدول، الأجيال الجديدة اللي بصير عمرها 18 سنة و19 و20 هي اللي بتحسم الانتخابات. فبدي أجرب أحكي أنه هم في أجيال فعليا داخل اليوم هي صاحبة الأثر الأكبر في التأثير في السياسة الفلسطينية بالسنين الجاي. هدول ما عاشوا أي إشي من اللي أنت بتقوله، يعني إحنا ما عشنا. أنا بالنسبة لي ذاكرتي بتبلش من محل أنا إجت ما السلطة عشته. الفلسطينية. أنا لا، ما ما أنا بحكي عشته لك، بس. حتى بمحل بدي أجرب، يعني بدي أجرب أحيد الجانب العاطفي حكيت لي عشان مسموح التدخين صعب. بتقدر تدخن. هو ضل شكرا. الأرجيلة بس، فعليا كل ضيف بيستحدث إشي. بس أنا بحاول أحكي لك إنه في إشي اللي هو عاطفيا ونفسيا. إحنا لما إجت السلطة ودخلت شفنا رموز جديدة دخلت على مدارسنا، شفنا هتافات جديدة، كلمات جديدة، رموز جديدة. فبالنسبة لي واعي لهذا الشيء. ومع ذلك إحنا إجينا بتوالي منظمة التحرير. يعني النقاش اللي بيني وبينك ممكن نستحضر توالي ذكر منظمة التحرير في مناطق الضفة الغربية. اليوم أنا ما بفكر إنه في حضور غير يعني صورة ميم تافه اللجنة التنفيذية، مصف سيارة للجنة التنفيذية، يعني بهذا السياق، ومبادرات أخرى بنحكى عنها. هسا أنا بس باجي بحط حالي، طب يعني مع كمية المبادرات اللي بتنذكر هذه، ليش إحنا متمسكين هالقد بمنظمة التحرير؟ غير فكرة الاعتراف اللي راح نخوض فيها أكتر. يعني بظن هي هاي بالنسبة لي الإشي اللي عندي فضول كتير أعرف عن تفاصيله. بس هل في أسباب تاني غير فكرة الاعتراف اللي بتخلينا نضل مربوطين بمنظمة التحرير ونعول عليها، وغير الجانب العاطفي، وغير فكرة الدماء التي دفعت من أجل بناء منظمة التحرير؟ أوكي طيب، شوف أحمد، أول شيء إحنا متفقين إنه قيام المنظمة أو وجود السلطة، عفوا قيام الدولة مستقبلا أو وجود السلطة اليوم اللي اسمها صار. اليوم إحنا بنحكي عن السلطة دولة بحكم اللي تطور عضوية فلسطين في الأمم في الجمعية العامة بال 2012 لما صارت هي دولة بصفة مراقب. بالمناسبة هذا الإنجاز تاع 2012، انتم يعني اكيد بتعرف انه ما بقيم دوله بطبيعته، ما بقيم دوله على الارض. وكمان جزء للمفاجاه انه كان بامكاننا نعمله بال 88 بال 89. يعني متخيل قديش مم. تاخر. وكانت حركه بسيطه. شوف بعد اعلان الدوله، ابو عمار، بعد اعلان استقلال دوله فلسطين في الجزائر، ابو عمار يعني كان المفروض يقدم خطاب في الامم المتحده. طبعا هو على الأقل في له خطابين. الأول أشهرهم هو خطاب البندقية وغصن الزيتون، هذا في 74 وكان في نيويورك في المقر الرسمي الدائم للجمعية العامة. الخطاب اللي أجى بعد إعلان الاستقلال كان المفروض يصير بنيويورك بس، ولكن الأمريكان ما أعطوه فيزا فما قدر يدخل. فنقلوا الجمعية العامة على ما أعتقد للمرة الأولى في التاريخ لتنعقد في جنيف. في هناك مقرات للأمم المتحدة في جنيف. آه، فوصفها على ما أذكر إن شاء الله، ذكرتي ما تخونني، أعتقد إبراهيم أبو لغد رحمه الله، بأنه تم، إذا كان صعب نجيب عرفات على الجبل، نقلوا الجبل لعرفات. يعني كل الجمعية العامة راحت على جنيف بس عشان تسمع ياسر عرفات. في تلك الفترة طبعا هذه الجلسة كانت احتفالية وتعاطفية بشكل كثير كبير. واللي واللي في حينها الإنجاز اللي تحقق كانت صفتنا في الأمم المتحدة PLO أو اسمنا اللي هي منظمة التحرير الفلسطيني. في حينها أخذنا فلسطين، يعني تم الاعتراف في بلد اسمها فلسطين، بلد ما قلتش دولة. بتحليل كثير ناس عاصروا وشاهدوا تلك الأجواء كان بإمكاننا نجيب دولة نحطها قبل فلسطين بشوية ضغط إضافي. بس اللي حصل إنه تأخر ل 2012. طيب احنا ليش دخلنا هون؟ كنت احكي ان بدي اجاوبك على سؤالك، ان احنا متفقين انا وياك انه وجود الدولة او وجود السلطة ما بلغي وجود كيان اخر عشان اللاجئين وما الى ذلك، اللي هي المسائل اللي مش من اختصاص الدولة. طيب اذا
بنأكد في مرحلة أولى، بس بتحاول أرتبهم في مرحلة أولى، أن وجود السلطة أو الدولة لا يلغي أهمية وجود هذا الشيء اللي حاليا اسمه منظمة. طيب كيف بصير السؤال؟ إذا بدناش المنظمة بدنا بديل لها. البديل خطير. ليش البديل خطير؟ أولا الدعوات اللي اسمح بتقوم لي اسمح تفضل. لي بس عشان تفضل. نثبت، انت قاعد بتقول لي انه احنا متمسكين، يعني هون في نقطة نظام، احنا بنتمسك بمنظمة التحرير لانه البديل خطير، يعني هذا واحد من لأن الاسباب تمسكنا بمنظمة صح، التحرير. واحد من الأسباب. أول شيء في سبب تمسك حكينا. بدنا هذا الشيء، بدنا هذا الحيز اللي بتشغله منظمة التحرير اللي هو قبال طب الدولة أو قبال السلطة، ليش لأنه في افترضت انه كل أغراض بديل لها. خطير رشاد؟ أنا بحكي لك الدعوات اللي بتقوم اليوم، وآخرها وأهمها مبادرة المؤتمر الوطني الفلسطيني من أجل فلسطين، آه، بتدعو إلى قيادة موحدة. فإحنا بنعاني من شرذمة في القيادة. إنك تقترح بديل لمنظمة التحرير أنت عمالك بتعزز في شرذمة القيادة. أما إنك أنت تسترد منظمة التحرير من خاطفيها، بعيد من خاطفيها، هذا هو القرار أو التوجه الصحيح. أما أنك تخلق كيان قبال منظمة التحرير، فهو أنت عمالك بتقدم دعوة لمزيد من الانقسامات ولمزيد من الشرذمة. يعني أنا أعتقد في فقرة في خلال اللقاء حول مبادرة المؤتمر الوطني، فممكن ما بعرف إذا وصلناها يعني، بس إذا وصلناها لا انت في يعني بتحكي في شيء. براحتك، قاعد هو فيش اسمع، فيش شيء، فيش تشابترز هون، براحتك فوت واطلع اعمل اللي بدك اياه يعني. وهو بس عشان احيانا ببعتوا لي تعليقات لما بتصير في اشارات بيني وبين الضيف. هو فعليا المحادثه اللي صارت هي المحادثه الاوليه اللي بعملها مع كل ضيف، بس انه شو المحاور الكبيره اللي بدنا نحكي فيها، فانت بنفع تتنقل فيها كيف بدك يعني براحتك. بس مرة تانية بدي أجرب أحكي إنه فكرة كمان النقاش تبع البديل هو بيتم استخدامه لضرب كل مبادرة لإعادة بناء أو إحياء. حتى بدي أروح لباتجاه الإحياء اللي أنت سميته هو إجراء صوري، بيتم محاربته بفكرة إنه أي محاولات لإيجاد بديل عن منظمة التحرير هي محاولات كذا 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 كذا، ولا بديل عن منظمة التحرير كذا. فصفت اللي أنت قلته اللي حذرت منه هو أصلا المقولة أو الادعاء ما بين قوسين كيف أنت سميتهم اللي خاطفين المنظمة، يعني اللي مستندين عليه بمنع أي حدا من أنه يحكي بالمنظمة. لا شوف، منظمة التحرير يعني ممكن تقول لي هذا شعري، بس منظمة التحرير حسب المادة 4 من النظام الأساسي للمنظمة اللي هو شق من الدستور، جميع الفلسطينيين هم أعضاء في منظمة التحرير. وبالتالي منظمة التحرير مش حكر، ولا هي عقار، ولا هي مؤسسة لناس وصلوا إلى المناصب القيادية فيها بالمناسبة بدون انتخابات ديمقراطية وتمسكوا فيه. يعني مش شيء تقول خلاص خذوه بديش إياه. آه ولا ورثة تسامح فيها. يعني ممكن في الميراث تقول والله خلاص أنا بدي أسامح أخوتي، بدي أسامح عمامي. لا، مش من حقك تسامح في عمامك، لأن الشق الثاني من هذه المادة، مادة 4، بيقول لك وعلى كل الفلسطينيين أنهم يناضلوا بجميع الأشكال لتحرير فلسطين أو لخدمة القضية الفلسطينية. فإنه في منظمة التحرير حاليا في استحواذ عليها، مش الحال يلا نخلق قبالها كيان آخر. الفكرة أنه منظمة التحرير المفروض أنها مش حزب تحط قبالها حزب. أه؟ منظمة التحرير إذا بتشبه شيء دولة، فأنت مش بإمكانك تخلق دولة قبال دولة، لأنك بتعلن ساعتها الانقسام. مم. أه؟ والانقسام ما في دولة وما في خلينا نسميه ما في مفكر عاقل عنده حس وطني بيجي بقول لك يلا اقسم هالبلد وخلص كل الناس تعمل دولتها لحالها. فهي خطيرة. اوكي، يعني اللي كمان بتحكي لي إياه انه في المقابل يتم اتهام الناس بانه انتم بتحاولوا توجدوا بديل والتهمه هاي بحد ذاتها يسارع كل من يعمل في اي مبادره بيتم وصفهم فيها او اتهامهم فيها النفي القاطع. يعني هيك لأجل أنت بتقول لي أنه فكرة خلق كيان أو بديل أو أي إطار مقابل منظمة التحرير بالشكل اللي أنت قاعد بتقوله هو فعليا انقسام جديد.
على مستوى يمكن الشعب الفلسطيني أكتر. يعني إذا إحنا بنحكي بانقسام داخل الضفة وغزة، عم تحكي لي انقسام على مستوى أوسع. هيك أنا فاهم عليك صح؟ يعني نعم، يعني أنت بتعزز، أنت بتفتح مجال جديد تفتح مجال جديد لتعزيز انقسام. يعني بكفينا، في عندنا شرذمة وانقسامات بما فيه الكفاية، طب بكفي. وعلى فكرة أنا بعرف في ناس اللي بتدعو إلى طرح بديل وبتسمع منهم، وأحيانا مش تقتنع بقدر ما تتعاطف معهم، أو بصير الخلط. ولكن بالنهاية إذا بدك تيجي تفكر بشوي بشكل موضوعي وتأخذ أبعاد الحذر من أنك تخلق بديل لمنظمة التحرير، فأنت بصفي هون إسهامك في الإصلاح أو إعادة البناء، أنت عززت المشكلة، مش ساهمت في حلها. وللأسف زي ما تفضلت أنت، يعني إحنا يعني مثلا مبادرة المؤتمر الوطني تدعو إلى إعادة بناء منظمة التحرير. يعني هي مبادرة لأجل منظمة التحرير، ولكن شفت الهجمة اللي صارت على هذه المبادرة بأنهم عملاء للخارج، وصفات ما أنزل الله بها من سلطان، وأنهم ضد المنظمة. فشو الفكرة؟ كيف يعني؟ شو المنطق؟ كيف بدك تربط جهة تدعو إلى إعادة بناء كيان الكل مجمع، حتى اللي مستحوذين عليها، إنها في أضعف حالات؟ فهلكت من يدعو إلى إعادة إحيائها صفه هو اللي هو ضد هذا الكيان. طب بالعكس، تع- أنت عندك بيت مهدم، الصح انك يعني تصبر على هذا المنظر المهدم، ولا انك تحاول تبنيه من جديد؟ تمام. أنا بلشت الحوار بالسنوات الذهبية، بس تعرف مش في سنوات ذهبية بس، في كمان سنوات غير ذهبية هيك إذا بنفع نسميها. وأنت حكيت مرة خاطفي، ومرة مسيطري، ومرة سارقي. مش ما حكيتش سارقي بس في ناس ما تحكيها حكيتش يعني. سارق. ما حكيتش سارقي أنا لحالي. بس بقصد فعليا الناس المستحوذين أو مسيطرين أو خاطفين منظمة التحرير. إذا برفع أرجع لورا، لأنه في كانت مشاكل حاضرة، انقسامات داخل منظمة التحرير، اللي أنت ممكن توصف اليوم هو إشي دائما كان حاضر في المنظمة بسنين ما. يعني بمعنى دائما كان هنالك استحواذ على القرار، دائما كان هنالك فعليا انقسامات داخل منظمة التحرير. مش بجوز بمكان تاني كمان هذا التاريخ اللي بنحكي عنه ممكن يخلينا بمحل إن نكون اليوم أقل حماسا باتجاه إعادة البناء، ولا إعادة البناء رح يجاوب على هذه الانقسامات. يعني انا ما فهمت العلاقه، ليش بدنا نكون اقل حماسه؟ لانه دائما منظمه التحرير فيها اختلافات في الراي، او عفوا ما فهمت السؤال، يا ريت لو لا أنا تعيد بقصد صياغته. إنه إحنا اليوم نحكي لما بتم ذكر منظمة التحرير إعادة بنائها، يتم ذكر محاسنها بشكل كتير كبير، وبنوصل امم لمحل إنه بنقدمها بشكل كتير وردي، بالرغم إنه الأوصاف اللي اليوم نحكي فيها عن المنظمة، خاطفين المنظمة أو المستحوذين على القرار المنظمة، أو الواحد اثنين ثلاثة من أي الأشياء اللي ممكن نحكيها، كانت دائما حاضرة في منظمة التحرير. بمعنى هي مش جديدة، مش وليدة اليوم، ولكن قد يكون فعليا كيف أنت ذكرت الحرب الأهلية في لبنان عامل فعليا عززت، الخروج من لبنان عامل تاني، وتأسيس السلطة الفلسطينية عامل ثالث عزز فاقم هذه الأشياء. بس إذا بدي أرجع لورا فعليا، بنفع تحكي لي وينتا بلشت تخطف إذا بدنا نسمي هيك خاطفين منظمة التحرير؟ إمتى خطفت منظمة التحرير؟ إمتى تم الاستحواذ على القرار؟ ليه ضحكت؟ ليه ضحكت؟ لانه مضطر انتقد ابو عمار. لانه هاي مبكره كانت، وتتصل في فكره المحاصصه بين الفصائل. وعلى الرغم من هذه الفصائل مع الوقت بلشت تفقد قاعدتها. آه، منظمة التحرير، المفروض المجلس الوطني والإطار العام أو السلطة العليا في منظمة التحرير، المفروض أنه يتم انتخابه شعبيا. لم ينتخب شعبيا في يوم من الأيام منذ قيام المنظمة. في بعض الحالات صار في انتخابات جزئية. يعني شو جزئية؟ يعني كم من عضو منتخبين لتمثيل مثلا الفلسطينيين في بعض دول أمريكا اللاتينية. أما الانتخابات هذه، الانتخابات الديمقراطية الشعبية لم تحصل يوم. طيب كيف عوضوا الانتخابات؟ من خلال نظام المحاصصة. محاصصة لفصائل، محاصصة لاتحادات، محاصصة ل هم الأقل اللي هم الأشخاص المستقلين أو الخبراء. فكرة المحاصصة هذه تغلغلت في منظمة التحرير كالسرطان. لأنه كان المحاصصة ليس فقط على مستوى المقاعد، كان في محاصصة على الأموال،
كان في محاصصة على المواقع التنفيذية. وللأسف هذا المحاصصة اتصلت لاحقا بنظام ريعي اللي بالآخر فتح تأخذ من الكل شو بدها مقابل إنها تقدم في المقابل لبقية لبقية الفصائل. علاء أبو ذياب، بتعرف علاء أبو ذياب؟ ممكن أنا شخصيا ما بعرفه، بس بسمع يوم من عنه الأيام، يوم من الأيام كنت قرأت له بوست بقول لك الله يسامحه، الله يسامحه والدي، لو إنه كان عامل له فصيل في الستينات كان أجرنا له فتح الأيام. فللأسف في هذه فكرة هذه الفصائل اللي اليوم لسه اليوم في بكين طلعوا، يعني في تقريبا 4 5 فصائل يا رجل. أنا أعتقد يعني هي كانت نكتة يعني تستعمل، إنه بعبوش فورد، بعبوش سيارة ركب يعني نقل عمومي. يعني فصائل ما في عندها قواعدها الشعبية، وفي لها صوت وتمثيل، مثلها مثل فتح، مثلها مثل حماس، مثلها مثل هذه الفصائل الكبيرة. هاي مشكلة. أنا مش ضد التنوع ومش ضد التعددية الحزبية، ولكن هذا غش. أه؟ هذا غش. ما بصير إن في فصائل لهالدرجة تفتقد إلى قواعد شعبية، ولهالدرجة في لها دور شكلاني، ولكن في نفس الوقت بتمارسه جوهري في النظام السياسي الفلسطيني. فمشاكل منظمة التحرير واحدة من أسبابها المحاصصة اللي اتصلت بالنظام الريعي. وطبعا هاي من مراحل مبكرة في عمر منظمة التحرير. طبعا ورثتها السلطة بشغف وبنهم، وتعاظمت منذ قيام السلطة وحتى اليوم. رشاد. بس مش هي هيك السياسة الفلسطينية ككل؟ وهل في هيك، بس هل هذا شيء إيجابي؟ لا. مش بالضرورة، مش بمحل تقييمه، بس قصدي بمحل لما انت بتحكي عن المنظمة بحد ذاتها كل الفصائل فيها هيك، حتى السلطة اليوم هيك. وانت قاعد بتحكي، يعني قاعد بفكر انه مثلا السفارات كيف مصنفة، سفارات ثقيلة بيختارها الرئيس، وسفارات تاني ممكن تنعطى لفصائل فعليا موجودة يعني. فاللي انت بتقوله على مستوى فعليا داخل كل التنظيمات دائما في المحاصصة الجغرافية، المحاصصة العائلية، طبعا. احيانا انه بدنا العيلة الفلانية تكون موجودة. فبعتقد دي يعني بحاول بس أسألك معلش، عشان أفكر معك. العيلة الفلانية، أنا مش عشائري وضد هذا الفكرة العشائري، بس العيلة الفلانية لما تطلب شيء بتكون مركنة على تعدادها على الأقل، مع إنه مش معيار. بس في العمل الديمقراطي التعداد للأسف معيار، أو مش للأسف، الديمقراطية قائمة على أرقام. أنت لما في حزب بده يفوت برلمان ويأخذ مقاعد فيه ويشكل أغلبية، أول شيء في عندك أعداد المقاعد، ثانيا في عندك أعداد الأصوات، فالموضوع له مم. علاقة مم. بالأرقام. مم. تمام. فعلى أي أساس يعني بيكون في تمثيل أو في مكانة لشخص قاعدته الجماهيرية 7 أشخاص منهم عيلته، أو كلهم عيلته ممكن، وبجوز منهم لا، وتحطه قبال حدا زي ممثل الجهاد الإسلامي. فمش مم. فهم. معقول. من مكان تاني بنفع تقول لي كيف وإمتى يعني على مستوى علمي بنقول إنه رسميا السلطة ابتلعت منظمة التحرير بأي سنين؟ إمتى؟ يعني من البدايات، من البدايات. ولكن أهم جزء، أهم مرحلة كانت لما صارت في هاي المشكلة، هاي بدنا نحكي فيها، تأثيرها بدها وقت لنحكي فيها، اللي هو تعديل الميثاق الوطني في 96. تعديل الميثاق الوطني لمنظمة التحرير بتقريبا بحذف كل المواد اللي لها علاقة أو ضد إسرائيل بهذا التعبير. طبعا أنا في كتاباتي وغيري بيحكوا إنه أصلا هذا التعديل ما غير دستوري وما صار في الواقع لعدة أسباب ممكن ما في وقت ندخل فيها. آه، آم، تعززت من 96 مع الوقت. بالمناسبة لما صار في انتخابات لما صار في انتخابات للسلطة للرئيس والمجلس التشريعي في 96 برضه، منظمة التحرير أخذت شوي خطوة لورا ببساطة، لأن السلطة صار في عندها شرعية انتخابية أكثر من المنظمة. ماشي، المنظمة تمثل كل الفلسطينيين، مم. ولكن السلطة بتمثل جزء من الفلسطينيين بس انتخبوا
انتخبوا هاي المجموعة، انتخبوا المجلس التشريعي، أعتقد 81 أو شيء 88 عضو، ناسي بالضبط الرقم. انتخبوا الرئيس. فهون برضه في عامل إنه السلطة صار في عندها شرعية انتخابية مقابل منظمة التحرير لساتها بشرعيتها التاريخية والمعنوية والوطنية. طبعا لقدام كلهم فقدوا الشرعيات الانتخابية، يعني خصوصا بعد 2009 2000 و 2010، وبتقدر تقول أسوأ فترة آه، في تغول السلطة عن منظمة التحرير هي في هاي الفترة. يعني نقدر نقول آخر 15 سنة. وفي آخر 3 سنين لسه المنظمة تغولت على نفسها. اجى المجلس المركزي شلح آسف على التعبير، المجلس الوطني كل صلاحياته تحت مسمى أن المجلس الوطني فوض المجلس المركزي. فمتى بالضبط؟ يعني أنا اجتهدت وحكيت لك ممكن 96 ووقفت على بعض المفاصل، ولكن هي عملية، هي بروسس. ملفت يعني اللي أنا بتقوله رشاد على قضية إنه السلطة بعد الانتخابات شعرت إنه عندها شرعية أكثر من طبعا المنظمة. لسه وصاروا يتقاتلوا أعضاء اللجنة التنفيذية على منصب وزير، مع أنك أنت هو المفروض يعرف أنه منصبه أعلى من وزير. أوه. عضو لجنة تنفيذية، إذا اتفقنا أن منظمة التحرير أعلى من السلطة، أن السلطة هي ذراع منظمة التحرير، فمعنى ذلك أن وزير في حكومة السلطة أقل درجة من عضو لجنة اللي هو وزير في حكومة المنظمة. ولكن بحكم أنه السلطة وصار في بنايات ومواكب وسجاد أحمر، وهاي دفعت كثير من أعضاء اللجنة التنفيذية وغيرهم يعني انه يفضلوا مناصب في السلطة على. طبعا كانوا بيحبوا يجمعوا، يعني اذا صح لهم يجمعوا بيجمعوا، ولكن ان خيروا اكيد كانوا بيختاروا السلطة. وبنظرك في حينها القيادات اللي هي أصلا قيادات في المنظمة لما صارت تبحث عن وجود أو حضور لإلها في السلطة، كان بحثا عن امتيازات ولا بالنظر إنه في توجه سياسي جديد إحنا بدنا نكون جزء منه؟ قطع برجح الاولى، ولكن ترجح الثانية الأولى. مش غائبة، ولكن الثانية مش غائبة، يعني ما بنقدر ننفيها. بس اذا بدنا نعطي نسب، بنعطي 60 للاولى، بنعطي 40 للثانية. اوكي، يعني في حينها ما كان في هذه القناعة او الثقافة السياسية الجديدة عند قيادات المنظمة بانه الان احنا في مرحلة جديدة موجودة قادمة. ما كانوا مستشرفين احنا وين رايحين، لانه كمان جزء من نقاش اوسلو هو سبقه. ما حدا استشرف ما اللي كنا رايحين عليه، ومصيبة اذا في حدا استشرف واستمر، مصيبة. فهمت علي؟ إذا حدا كان في عنده بعد نظر إنه نصل في ال 24 لهذا اليوم، وقبل على نفسه يستمر في هذا المسار، هذا مجرم. بس أنا بنفي عنهم هذه الصفة على الأقل، يعني مش لهالدرجة. انت نفيت سراقين ومجرمين في الحلقة. عفوا. بقول نفيت سراقين اللي هو انا حكيتها انه الناس بتدعي فعليا انه أنا سرقوا بس أنا المنظمة. شو حكيت عشان في حال راجعوني أظل متذكر، أنا حكيت مستحوذين ولا خاطفين؟ انت خاطفين وواحدة تانية بس هذيك اجمد نسيتها انا. هي هذيك اللي خاطفين ممكن خاطفين لحالها باخذوك عليها كبيرة. طيب رشاد، من مكان تاني جزء من النقاش على الموضوع واللي هي نقاش التراكمات، انه احنا كمان لنا سنين بما بعد تأسيس السلطة، ما بعد ابتلاع السلطة للمنظمة. تمام. امم عندي فضول أعرف تقنيا اليوم إحنا وين موجودين لما بنيجي بنقول فعليا أنه السلطة ابتلعت المنظمة تقنيا، أو على مستوى حتى موازنات، على مستوى ميزانية، إجرائيا كيف الإشي عم بيكون؟ بنفع تشرح لي إياه؟ مثلا البعض بقول أنه السلطة المنظمة صارت بند فعليا من بنود السلطة على مستوى الصرف بس فعليا. معلش بدي اطلب بريك دقيقتين، ولما ارجع تعيد السؤال بقدر في مجال ماشي طبعا، بغلبك. بنحط لك موسيقى هون زي ما حكيت لك. شكرا. احمد بعد. أهلا وسهلا. كنت بتحكي اهلا فيك. وأكثر من حدا بيحكي فعليا أنه السلطة ابتلعت المنظمة.
أنا بجرب أقول بدي أفكك هذه المقولة وبديش يعني بدي أشيل الشيء المجاز والشاعري. شو يعني السلطة ابتلعت المنظمة اليوم؟ يعني تعني كثيرا. طيب بدي أعطيك أو بدي أعطيك شوي تصور للأطوار اللي دخلت فيه العلاقة بين المنظمة والسلطة. وبالمناسبة هاي بس أنا بسميها أطوار، ولكن هي مش أطوار زمنية بمعنى انتهى طور بدأ طور آخر بالضرورة. أحيانا صحيحة، ولكن في أيضا أطوار متتالية. تراكمات الطور الأول هو طور التوريث من المنظمة إلى السلطة، وهذا شمل نوعين من التوريث. تم توريث كادر بشري، وتم توريث أيضا، عفوا، وتم توريث تشريعات. كان في للمنظمة هيكل ضخم. حكينا كان في عندها كيان دولاني كثير ضخم، تم صهره وسكبه في قالب ضيق اللي هو قالب السلطة. تم توريثها الكوادر في المجال العسكري، في المجال الإداري، المدنيين، في كثير من المجالات. الكادر العسكري، أو عفوا الكادر البشري، تم توريثه للمنظمة بشكل كثير كبير. وأيضا بعض المؤسسات اللي في منها تغير تسمياتها، زي ما حكيت لك، زي ما حكيت في البداية، القضاء الثوري صار اسمه اللي حاليا اسمه القضاء قوى الأمن، بس طبعا مرق في عدة تسميات أخرى في عهد السلطة مثل القضاء العسكري. الطور الثاني ممكن هو التشبيك بين المنظمة والسلطة، إنه تماهي بين هذا الفصل بين مؤسستين تم تشبيكه أكثر وتعقيده أكثر. أعضاء المجلس الوطني صاروا أعضاء بصفات، عفوا، أعضاء المجلس التشريعي بمجرد انتخابهم وحلف أدائهم لليمين بصيروا أعضاء في المجلس الوطني لمنظمة التحرير. كمان التشبيك صار على مستوى المناصب التنفيذية. الرئيس أبو عمار هو رئيس اللجنة التنفيذية من منظمة التحرير من سنة 1969، تمام، اللي هي طبعا يعني ممكن لبعض الجمهور غير المطلع على تلك الفترة. في البداية كانت منظمة التحرير، يعني المجلس الوطني واللجنة التنفيذية يوقدهما شخص واحد اللي هو المرحوم يحيى الشقيري، عفوا أحمد الشقيري. بعد هزيمة 67 واستقالة الشقيري، دخلت منظمة التحرير في مرحلة قصيرة ولكن جدا مهمة، مرحلة انتقالية قادها المرحوم يحيى حمودة. وفي خلالها تم فصل الرئاستين عن بعض، صارت رئاسة المجلس الوطني شيء اللي هو السلطة التشريعية والسلطة العليا، ورئاسة اللجنة التنفيذية شيء آخر. وطبعا في هذيك الفترة تم دعوة الفصائل المقاتلة وفتح ما كانت طبعا ولا الفصائل المسلحة مشاركين في منظمة التحرير في حين. طيب، فإذا الرئيس أبو عمار من سنة 69 لحد قيام السلطة وبعد ذلك حتى استشهاده طبعا، هو رئيس اللجنة التنفيذية من منظمة التحرير. صار رئيس السلطة، وهون بالمناسبة صار رئيس السلطة في أو تبعا لسندين. السند الأول تعيين من المجلس المركزي في سنة 93، واستمر وقامت السلطة وهو رئيسها لحد 1996. صارت الانتخابات الرئاسية والتشريعية في حينها، وانتخب ياسر عرفات انتخابات بالمناسبة حرة وشريفة. بالمناسبة الفلسطينيين يعني صحيح بيعملوا انتخابات قليل، بس لما يعملوها الكل بشيد بالنزاهة هاي الانتخابات. فجمع الرئيس عرفات بين الرئاستين، وهاي معضلة، بس كمان حلها مش بهذه السهولة. يعني فصل الرئاستين اليوم ضمن جهود إعادة بناء منظمة التحرير مش لازم يكون ارتجالي، لأنه خطير، لأنه في تشبيك كثير عميق. في التشريعات اليوم، في كثير من تشريعات السلطة، لما تتعرف صاحب الاختصاص اللي اسمه الرئيس، بتكون شو معرف الرئيس؟ رئيس السلطة الوطنية الفلسطينية سلاش أو شحطة رئيس لجنة تنفيذية منظمة التحرير. فإذا صاروا اثنين، هذا الاختصاص لمين؟ مم. على فكرة ممكن إذا بصير وقت أحذر من شيء كان ممكن يصير في الانتخابات الملغاة بال 2021، اللي هي آه، يعني مش عارف إذا بقدر أسميها ترك أو مؤامرة لفصل رئاسة اللجنة التنفيذية عن رئاسة السلطة في حال تولاها آه، شخص مستقل مثل مروان البرغوثي. في حال نجح مروان البرغوثي في انتخابات السلطة، كيف ممكن إنه يمنعوه
يجمع بينها وبين رئاسة لجنة التنفيذية لمنظمة التحرير، إذا بصير وقت ممكن أنا ممكن أطلب نحكي منك عنها طلب؟ أو تفضل. انساك من إدارة الحوار ومن الوقت، خلي لي إياها هاي. تمام. تمام يعني طيب هي عندي إياها، فخلص بس أوكي إذا شاعر إنه في إشي بدك تحكيه احكي لي إياه يعني. أوكي. الطور الثالث وهو طور التضحية بسميه. في هذا الطور في يعني آه، في معلمين أو حدثين بارزين فيه. الأول اللي هو مسرحية، أنا بسميها لليوم مسرحية، في كثير بيحكوا له إنه بس إنه ما حصلت على أرض الواقع، وإنه النصاب ما كان دستوري، اللي هي تعديل الميثاق الوطني لمنظمة التحرير. بس إخراج هذا المشهد تم إخراجه إنه لصالح السلطة، بمعنى تم التضحية في المنظمة وبميثاقها مقابل استمرارية مشروع السلطة، لأنه إسرائيل والولايات المتحدة كانت بتطالب الفلسطينيين لأجل الاستمرار في مسيرة السلام بإلغاء هذه المواد. هذه المواد أو الميثاق الوطني مش أول مرة في 96 بطلبوه مننا، طلبوه مننا في الثمانينات مع بداية الاتصالات شبه المباشرة. أبو عمار في حينها راوغ كثير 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 لحد ما آخر شيء اضطر يوصف بكادوك بالفرنسي، وصف بكلمة بالفرنسية اسمها كادوك. يعني ضل يطالبوه بدنا نعرف شو موقفك من نظام من الميثاق الوطني، لأن الميثاق الوطني فيه كثير مواد، أغلبية مواده الكفاح المسلح وتحرير فلسطين وما إلى ذلك. فراح وصفوا بكادوك. هاي كادوك لها أكثر من معنى، من بينها قديم، عفى عليه الزمان، بالي. مركت هاي يعني، أو مش مركت، مركوا له إياها في 88 89. بس مع قيام السلطة تم الضغط عليه أكثر، إنهم بدهم إلغاء صريح ومباشر لهذا النظام، لهذا الميثاق، لدرجة أن الإلغاء صار في 96 ولسه جابوا في 98. أجا بيل كلينتون بده يحضر جلسة للمجلس الوطني يشاهد الإلغاء اللي صار بال 2000 بال 96. فعملوا له مم. جلسة برضه مش مشكل اللي صابها صح، ويعني الحضور مش أعضاء مجلس وطني أو غالبيتهم، وعملوا كان مصادقة على الجلسة اللي صارت في 96. المحطة الثانية وهي بقى أنا ما بشوفها سلبية، بس ولكن أيضا تدخل في طور التضحية، اللي هي ممكن بسميها أنا في كتاباتي معركة سن القانون الأساسي. القانون الأساسي اللي هو دستور السلطة. هذا صار في عليه معركة، إنه مين صاحب الاختصاص بإنه يسنه، المجلس الوطني اللي هو برلمان منظمة التحرير، ولا المجلس التشريعي اللي هو برلمان السلطة. تمام. بالأخير اللي فاز مجلس التشريعي. هاي تحديدا أنا ما بشوفها سلبية لاعتبارين. أولا هذا الدستور مش لكل الفلسطينيين، هذا دستور بينظم سلطة حكم ذاتي في الأرض الفلسطينية الموجودة حاليا. مم. اثنين، المجلس التشريعي في ضمن هذه المعادلة عنده شرعية انتخابية ليشرع دستور أكثر من المجلس الوطني. ولكن رحمة الرئيس أبو عمار كان مناصر للمجلس الوطني، فلهيك القانون الأساسي تم سنة بال97، وحطه الرئيس أبو عمار بالدرج لحد 2002. فصدر لأول مرة بال 2002، بعدين تم تعديله بال 2003 عشان يعدلوا قصة إن استحدثنا رئيس وزراء. بالمناسبة هذا ما كان يعني استحداث منصب رئيس الوزراء هو نتيجة ضغط دولي، وأيضا عدل بشكل طفيف بال 2005، ولكن اسمه الرسمي اليوم القانون الأساسي المعدل لسنة 2003. الطور الرابع اللي هو التبني، وهي يعني أوضح صورة حصلت، هي تبني الابن للأب. صارت منظمة التحرير أو صندوقها القومي، الصندوق القومي الفلسطيني اللي كان بيعطي قروض لدول، صار بند في موازنة وزارة المالية. مم. صارت كثير من مثلا على المستوى الدبلوماسي الدائرة السياسية تم تهميشها مقابل بروز وزارة الخارجية. بس شوف للمفارقة، لما حماس شكلت حكومة بطبيعة الحال أخذت وزارة الخارجية، صار في داعي إن يلا نحيي الدائرة السياسية. فواحد من المشاهد المخجلة، بس لا أذكر وين المؤتمر، بوصل على المؤتمر ممثلين لفلسطين، وزير خارجية السلطة
ورئيس الدائرة السياسية، وبتكاتلوا على الكرسي قدام الناس مين بده يمثل فلسطين، رئيس الدائرة السياسية من منظمة التحرير ولا وزير خارجية السلطة الفلسطينية. الطور اللي بحذر منه بسميه الاستنجاد، واللي هو إحياء غرضي وعرضي للمنظمة في كل مرة السلطة تدخل في أزمة شرعية. يعني الرئيس خلصت ولايته، يلا مجلس وطني مدد للرئيس أو مجلس مركزي. على فكرة المجلس الوطني مسكين بحسه هيك يعني بريء. بس ممكن مش يعني مش يعني مش بريء بإرادته. ممكن المجلس المركزي هو الإشكالي. فاليوم أي نوع من الشرعية بتم منحها من منظمة التحرير أو من المجلس المركزي. طيب بكرة إن الله يطول في عمر الرئيس صار في رحيل أو شغور مفاجئ للرئيس، ولا يوجد عندنا رئيس مجلس تشريع، لأنه حسب القانون الأساسي في حال رحيل الرئيس زي ما صار لما استشهد أبو عمار أجى روحي فتوح كان رئيس مجلس التشريع. ففي حالة رحيل مفاجئ للرئيس السند أو الحل الدستوري معطل. شو ممكن يعملوا؟ في كثير سيناريوهات كتبت عنها أنا وزميل، ممكن هي واحدة من الدراسات اللي بنحط روابطها بالوصف تحت الفيديو. اللي هي ببساطة تفضل يا مجلس مركزي افتي، وستكون يعني خيارات الفتوى عندها واسعة. واحد من بينها يقول لك فيش مجلس تشريعي، في مجلس مركزي. رئيس المجلس المركزي اللي هو بالمناسبة يا سبحان الله ذاته نفسه ذاته روحي فتوح اليوم بحل مكان الرئيس لحد ما نجري انتخابات، والله أعلم متى ستجري الانتخابات. طبعا منظمة التحرير أو لجنتها التنفيذية راح يتم إشغالها بطريقة ثانية، لأن ببساطة شغول رئاسة اللجنة التنفيذية من منظمة التحرير حلها بسيط، تجتمع اللجنة التنفيذية وتنتخب رئيس جديد، لأن هيك آلية انتخاب رئاسة اللجنة التنفيذية، على عكس رئيس السلطة الوطنية الفلسطينية اللي هو انتخابه من الشعب. مم. تمام. آه فأنا بحذر، يعني شوف أنا من دعاة إعادة بناء منظمة التحرير، ولكني بحذر من إحيائها الغرضي والعرضي بمثل هيك سياق. إنه فقط إنه كيان السلطة أو مؤسسات السلطة ما عادت تقدر تشتغل، فببساطة يلا نزل ورقة منظمة التحرير على الطاولة. طب بدي أسأل أسئلة صغيرة عشان أتجاوز تفضل. هذا الشيء. هل بتقدر سلطة تحت احتلال أو دولة تحت احتلال كتابة دستور أصلا؟ يعني شوف الشائع إن الدساتير هي متصلة بالدول المستقلة، ولكن خبرات التاريخ بتشير إنه لا، إنه الدساتير تكتب في مراحل مبكرة. شوف مش بس دولة مش مستقلة، أي تنظيم اجتماعي هو بحاجة إلى وثيقة، ممكن مش ما اسمهاش دستور، تنظم علاقة مفهوم، السلطات طبعا في وثيقة في وفي بعض. ميثاق يعني هي يعني منظمة التحرير مثلا، هي منظمة التحرير مش دولة، بس في عندها مجموعة وثائق ميثاق. بمجملها بتشكل الدستور، النظام الأساسي بشكل أساسي، والميثاق الوطني. طبعا في شوية هيك أشياء جانبية، ولكن هذول الوثيقتين أساسا هي دستور. فلا يوجد ما يمنع انه يكون في دستور لدولة تحت الاحتلال. وعلى فكرة احنا في عندنا شيء اسمه مشروع دستور فلسطين يعمل عليه من 88 89 لليوم، وتداخل تاريخيا مع مسار العمل على إعداد مشروع القانون الأساسي اللي كان مرات بيسموه النظام الأساسي للمرحلة الانتقالية. ولكن هاي اللجنة بين إفاقة وإغماء كل ما يصير تقريبا شيء على المستوى الدولي بيسووا لها أكم من اجتماع وببيتوها. بالمناسبة على سيرة التحذير من دور المجلس المركزي، هذا المشروع وكمان اللي هي طرق إشغال رئاسة السلطة في حال الرحيل المفاجئ أو الشغور المفاجئ لمنصب الرئيس. هذا المشروع في منه نسخة جاهزة وتسربت بال 2015، تسربت يعني مش تم نشرها، لأنه مسودات الدستور لحد 2003 كان يتم نشرها لغايات إن الناس تبدي رأيها فيها ويعملوا عليها اجتماعات. بس بال 2015 تسربت نسخة تسريب من أحد أعضاء اللجنة، صاروا الباحثين يبعثوا لبعض بالإيميل ورجاء ما تبعتوش لحدا. أنا رحت حطيته على جوجل درايف عندي، وحطيت رابطه في حدا من
دراسات وصاروا الناس يوثقون من جوجل درايف. هذه النسخة بتفوض طبعا على فكرة، ولا 2003 كمان، بس 2015 خلت الموضوع أسهل. بتفوض المجلس الوطني أو المركزي إذا الوطني مش قادر يجتمع، إنه هو يقرر الدستور خلص ينفذ، يصير نافذ. تمام، يعني فيش داعي لاستفتاء شعبي. يعني هو خيارين، يا بتسوي استفتاء شعبي، يا بنروح إذا تعذر إجراء استفتاء شعبي. طبعا ما نعرفش إنه بيقرر إنه تعذر ولا لا، ما تعذرش. إذا تعذر إجراء استفتاء على الدستور بروح على المجلس الوطني. المجلس الوطني مش قادرين نجمعه، نجمع المجلس المركزي. المجلس المركزي بإمكانه شو يعمل؟ يقر هذا الدستور وخلاص بصير سير. طبعا ساعتها غير الأحكام الموجودة الآن بيقدر يحطوا كمان مواد جديدة كمان يعمل هاي الحركة، ومن بينها كيف نسد شغور الرئيس. يعني في نسخة 2015 سد شغور الرئاسة، بطلوا يحكوا عن رئيس المجلس التشريعي اللي هو بيكون زي يحل رئيس مؤقت، صار يحكوا عن رئيس المحكمة الدستورية. تمام، وبيقدروا يحطوا أي شخص بدهم إياه لأنه لسه الدستور مفتوح يعني. فكمان واحد من آليات إشغال الرئاسة إنه هو إنك تروح تحط نائب رئيس. إحنا نظامنا الدستوري لا يسمح بوجود نائب رئيس القانون الأساسي. ومش بإمكانك تعدل القانون الأساسي، يعني ما بتعدل بقانون زي اللي بيصدر الرئيس وبعدل فيه القوانين العادية. القانون الأساسي بده أغلبية ثلثي أعضاء المجلس التشريعي اللي هو كله منحل. أوكي. بس في عندهم كمان أداة. على فكرة بالمناسبة أنا وآخرين دائما إنه هذه السيناريوهات بنتقدونا عليها، إنه بيحكوا لنا أنتم بتغششوا السلطة شو تعمل. فمرات صرنا نخفف سيناريوهات إحنا بنحذر منها. ولكن بعض الزملاء بخطوا علينا إنه أنتم ممكن هيك تكونوا تعطوهم زي مداخل، مع إنه غالبية هذه المداخل قد تكون مشروعة ولكن غير شرعية. وفي فرق كبير بينهم. أحمد بعرفش أفلسف الموضوع في القانون كثير، بس في فرق بين المشروعية والشرعية. المشروعية أن تكون متوافقة مع القانون، والقانون مين بيعمله؟ أعضاء. الشرعية أنك توافق طبيعة الأشياء، الانتخابات، إرادة الشعب. ما أنا لما تفضل. بشوفك أصلا أنت يعني بتقدم 5 سيناريوهات أو 6 سيناريوهات في حال الغياب الفجائي أو وفاة الرئيس أبو مازن فجأة، تاني يوم شو بصير؟ ما تنسى تقول الله يطول بعمره كل مرة. الله يطول بعمره. الله يطول بعمره. ايش بدك مني؟ هسا عملت لي هاي في تقارب جديدة انه ليش يعني ليش بنحكيش الله يطول في عمره كل ما نحكي. بس بتعرف هذه احنا عشان علم هلا قاعدين بنحكي. مرة تانية في حالة الموت الفجائي أو في حالة الرحيل، إحنا قدام 5 أو 6 سيناريوهات. ال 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 كلهم كيف بشوفهم هو فعليا محاولة للترقيع. يعني حتى زو أنا قاعد بطلع على السيناريوهات بقول في أماكن تانية في بلاد تانية بحركات تانية هو هيك. يعني في 5 أوبشنز بالعادة بتكون 5 6 خيارات 7 نك شو و10. بدك يعني إيش في يعني. طيب طبعا. رشاد أسألك غير الدستور على يعني بعدين بسياق الميثاق وبحالة وضعية الخلافات أو الفوارق بين المركبات الفلسطينية الكبيرة، وكمان يعني فوارق النهج اللي واضح. بتعتقد اليوم أنه يمكن تطوير ميثاق بشمل على مستوى سياسي وأيديولوجي كل المركبات الفلسطينية؟ هذا أول إسهام أو أول يعني أول شيء لازم ينعمل في قصة إعادة بناء منظمة التحرير. ما بزبط أنت تعيد بناء منظمة التحرير دون أن تتوافق على ميثاق، سواء بالقول أن ميثاق منظمة التحرير هو نفسه ميثاق 68 اللي صارت فيه، برجع بقول مسرحية تعديله في 96، أو أنك تكتب ميثاق جديد. يعني الناس هاي بدها تتفق على شو؟ بدها تتفق على ورق، بدها تتفق على فكرة. وأكثر شيء بيعبر عن هذا الاتفاق هو ميثاق وطن. قد يكون التوافق على الميثاق الوطني الأصلي، وقد يتم التوافق على ميثاق وطني خلينا نسميه أكثر براغماتية، أكثر موضوعية مع الظرف الحالي. ما بعرف، بس بلا شك بدنا ميثاق. يلزم ميثاق وطني، يلزم التوافق على ميثاق وطني. تمام.
واضح لي انه احنا بدنا، بس هل يمكن كتابة، يعني انت شايف الفوارق اللي موجودة اليوم؟ وانا في سؤال عندي، لما بنحكي على إعادة البناء بشعر احيانا انه في وقت وسنين مرقت صار فيها تراكمات ورواسب اللي مش متأكد رشاد بسهولة. لما احنا نحكي إعادة بناء انت بدك ترجع تكتب، يعني بدك ترجع تنظم، بدك ترجع تهيكل بهذا المنطق وتاخذ بعين الاعتبار كميات من الرواسب اللي موجودة. فانت بتشوف انه فعليا في تجارب او هذا الاشي ممكن فعلا انه احنا نكتب ميثاق يوحدنا سياسيا وايديولوجيا او على مستوى النهج، او يتبع او يفترض انه في مسار واحد بدنا نلحقه اليوم ب 2024 بالواقع اللي احنا موجودين فيه في هاي اللحظات؟ شوف كلامك بلا شك صحيح. الناس يعني حتى ممكن الناس تتوافق على فكرة، بس لما تيجي تكتب الفكرة على هذا الورق مستحيل لكل واحد لو بقترح فاصلة إضافة. بلا شك هو شيء مش سهل، صعب ولكنه مش مستحيل. في مجموعة من القواسم المشتركة اللي بإمكاننا نتفق عليها وبكفي نتفق عليها. مم. الأشياء التفصيلية الخلافية اللي حتى ممكن تكون مش جوهرية للتوافق بالإمكان آه، بالإمكان تأجيلها. يعني نبحث عن مجموعة من القواسم المشتركة ونتفق عليها. صعب، نعم صعب. مثل ما فكرة إنك تعمل إعادة بناء لمنظمة التحرير صعب، بس حتى نفكر في البديل السلبية تعمل الشيء. فمقابل إنك تخوض تجربة صعبة ويكون مقابلها أن لا تخوض أي تجربة أخرى، لا خذ هذه التجربة الصعبة وإن شاء الله يكون بإمكانك تحقيق نتائج فيه. بالحركات الوطنية الفلسطينية بتعرف فيه فكرة الزعامة هذه اللي أنا صرت أشوفها يعني بارزة كتير. في حدا ممكن يحط واطي للطين للتاني؟ يعني اليوم انت احنا كيف بنشوف يعني فتح برواسبها وتراكماتها وقوتها ومساحتها ومساحات نفوذها، هل يمكن تتخلى لحماس؟ ومن مكان تاني كمان بنشوف حماس اللي كمان يعني عندها مساحاتها وعندها أرضها وعندها نفوذها. بتشعر انه في قناعة او في جو ممكن يجمعهم اصلا باتجاه انهم يكتبوا فكرة واحدة يجتمعوا عليها؟ آه، شوف في السياسة كل شيء ممكن. فترة الانتخابات المعلقة والملغاة في 2021 صارت إشاعة ما أعتقد أنها انطلقت من فراغ، أنه فتح وحماس قد يتوافقوا على قائمة انتخابية واحدة. وهذا في السياسة شيء ممكن، انه طالما احنا بننافس بعض وفي لسه جايين ناس ينافسونا، وحدتنا في قائمة تضعف منافسينا الآخرين. ففتحوا حماس ما بعرف إذا ببالغ، بس هو التحالف الأسهل، لأنه امم. تحالف قائم على مصالح، على تقاسم نفوذ بحكم إنهم الفصيلين الأضخم. امم. بس كمان بدنا يكون في الاعتبار إنه ما بدنا نترك فكرة إنه بدك أنت تتنازل بناء على إرادتك. في خيار، مش اختراع، يعني مش من اليوم، اسمه الشعب. وفي شيء اسمه صندوق انتخابات، والدول بتحل أزماتها من خلال اللجوء إلى الانتخابات. يعني صحيح ممكن، يعني في وجاهة بمن يحذر بالانتخابات ما قبل إنهاء الانقسام. في وجه، يعني المفروض يصير في تعزيز وحدة وطنية بعدين نروح باتجاه انتخابات. بس كمان الطرف الآخر أو الطرف اللي بده يخسر المفروض يقر بهزيمته، ويعرف ان الانتخابات هي مش عود كبريت، لا ولاعة وقت ما بدك تشغلها، يعني مش عود كبريت ولعه بدك كبه. ففي دورية انتخابات 4 سنين خلصوا، ال4 سنين اللي بعدها بتحاول إذا ظليت تخسر بتستاهل. ما الشعب مش شايفك ممثل لإله. فإحنا يعني أنت عارف قاعدين بنفكر في اختراع عجلة. الجد الفلسطينيين مكبرين راس لدرجة إنهم بدهم يفكروا إنه اللي بيسووا فيه إعادة اختراع للعجلة. في حلول في الدنيا، وفي حالات انقسام صارت بين فصائل أو بين أحزاب واتفقوا، قعدوا واتفقوا. إذا في توفرت الإرادة، والأهم من إرادة السياسيين هي إرادة الشعب. ما حدا بيقدر يقاوم شعب. تطلع على الأنظمة العربية في موجة الربيع العربي، أنه كان يصدق إن حسن مبارك امم. بنخلع، ولا زين العابدين بالعلي بنخلع، ولا القذافي، مع أنه معادلة القذافي مش كثير شعبية فيها تدخل دولي. آه، فالشعب لازم يكون كلمته، ويلزم كل طرف بأنك أنا مصدر الشرعي، أنا اللي بقرر مين بده ينتخب، مش أنا كفرد، أنا كشعب
أنا وفلان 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 وفلان، وبنتنافس، وشو بتقرر الإرادة الشعبية بصير. هذه بسيطة يعني. بس الوصول إليها هي المشكلة. هي نظريا كل إشي بسيط بالحالة اللي احنا بنحكي فيها، مثالي يعني، نظريا كل إشي واضح ومثالي. بس يعني كيف انت قلت اللي هو بمرحلة مبكرة جدا قيادي في منظمة التحرير لما صار بده نفوذ في السلطة، فتخيل هذا القيادي نفسه اليوم قديش امتيازاته صارت، قديش مساحته صارت، قديش حضوره صار، قديش صعب كمان يتنازل أو يتراجع أو يشارك حدا تاني طبعا. يعني. فأنا من طبعا. هون طوال الوقت سواء باتصالنا السابق أو هلا مشغول بفكرة إنه قديش صار في رواسب على مدار السنين هاي اللي بتصعب هذا الإشي، اللي هو بتصعب صحيح. التطبيق الإشي وكلما زادت، كلما زادت كل ما الرواتب. صحيح. وإشي صحيح. وإشي بالنهاية إنه رشاد ملكاش مناص منه، بدك تعمله أول على آخر، أنت اللي بتسويه إنك بتأجل صحيح. فقط يعني صحيح. بهذا المنطق. صحيح. طيب رشاد، صحيح. في بند دائما يتم تداوله على إنه تهمة، ولكن فعليا هو أمر واقع، اللي هو قضية الدعم الخارجي. يعني على مستوى الموارد وعلى مستوى سياسي، انه انت طوال الوقت تحتاج الى دعم خارجي لاعطاء شرعيه، لاخذ موارد، تطبيق اي خطوه من خطوات اعاده البناء وكذا. بس بنفس الوقت بتلاقي الناس يعني تتهم بعض فيها، الكل بيستخدمها والكل بده اياها، بس الكل يتراشق فيها. وبعتقد انه جزء من حاله الانقسام اللي انت بتحكي فيها كمان في انقسام على مستوى الاقليم، على مستوى المنطقه، اللي كمان بنعكس عنا تقنيا. كيف يمكن إدارة فكرة العلاقات الخارجية، العلاقات الإقليمية، العلاقات مع الدول، والحاجة إلى الموارد وإلى الشرعية وإلى دعمهم السياسي، وبنفس الوقت تحافظ أنت على يعني شكل من أشكال الاستقلالية، إذا هيك بنفع أحكي؟ لا، انت بدك مش باحث يجاوبك، انت بدك ساحر يجاوبك على هذا السؤال. يعني صراحة ما عنديش ما لا عندي إجابة. لا، ما هو ممكن ما يكونش في إجابة يعني، ممكن ما يكونش في إجابة. آه أنا على فكرة أنا بنصح طلابي، بحكي لهم أكثر إجابة موضوعية لا أعلم. فلا أعلم هي إجابة مش خاطئة، فأنا بقول لك ما بعرف شو ما شو. انا مش بدي ساحر، بس بعتقد ب 2011 كان عندنا وعي في الاول اللي هو احنا ضد كل تدخل خارجي. بعدين انت إيه. بتشوف مع التدرج انت مع التدخل الخارجي اللي هو لصالحك، بس كمان مع يعني عم بحكي بس هيك بعشر سنين بعدين بتشوف انه لا، انت مع التدخل الخارجي اللي لصالحك، ومشكلتك مع التدخل الخارجي الثاني انه ما كانش لصالحك يعني بهذا المنطق. بس بتيجي هو بتشوف انه شوف، لا فعليا. هو التدخل الخارجي أو الدعم الخارجي هو بس بتتغير الواجهات حسب المين الجهة الداخلية. فالكل بده دعم خارجي، الكل بده تمويل، وهذا التمويل في بلدان مثل بلدنا بدك دعم خارجي. بس هي تتغير خارطة التحالفات. ويا ريت لو لم نكن، يعني لو بدناش دعم خارجي، يا ريت لو في عندنا اكتفاء في المصادر، نعطي على الأقل نصرف رواتب الموظفين. هذه الحجة اللي دائما احنا بنعاني فيها، دائما بنشحد للموظفين. يا ريت في عندنا موارد، بس في ظل غيابها للأسف هذه المشكلة بتظل قائمة. وهو اتهام زي ما تفضلت. يعني أنا بتهمك اليوم وأنت في الحكم، بتتهمني بكرة لما أصير أنا في الحكم، أو في نفس الوقت تتهمني إنه ماشي أنا بتدعمني دولة سين، ما أنت بتدعمك دولة صاد. يعني إحنا في الهوا، في الهوا سوا. بس شو هو هذا دائما كان موجود ولا شوي غريب يعني في البيانات اللي بتطلع لبعض انه انت فعليا مدعوم من جهات خارجية، عفوا. وهو أنا اصلا هو أنا مدعوم من فهمت. جهات لا، خارجية. أنا فهمت سؤالك غلط. أنا فكرت إنه في حال مثلا تم تشكيل حكومة وتتلقى دعم من الخارج، هيك كان قصدك. يبدو لا. تمام، كمل. لا، أنا فهمت سؤالك إنه بتقول على فرض إنه الإرادة الشعبية جابت جهة إلى الحكم ما في لها دعم خارجي، أو في لها دعم خارجي تم انتقادها من لا طرف لا لا، آخر، انا إحنا هيك. بقول خلال آه العمليه اللي انت قاعده بتحكي عنها فعليا في مركبات عملية إعادة موجوده، بناء وفي منظمة. وفي اكثر من دوله موجوده. اليوم انا بطلع فعليا الجهه اللي ماسكه او خاطفه كيف بتسميها، هي اصلا مدعومه كمان من جهات خارجيه، وكمان جزء من معادلات خارجيه. بلحق وبذكر فيهم خلص. سجلوها يا أحمد، سجلوها. وتتهم فعليا هي جهة، وتتهم أي حدا بتعاطى مع جهة خارجية، بالرغم أنه هو ممكن يتعاطى معه نفسه. بس يعني بتعرف على صحيح. مستوى زي كأنه في ذاكرة فلسطينية بقصة التدخل الخارجي أنه بالضرورة دائما سلبي، ولكن لا يمكن الاستغناء عنه. وبنفس الوقت بشوف اليوم انه انت عشان نيجي نكتب ميثاق او عشان نيجي نتوحد ونشوف شو اولويات على مستوى سياسي لقدام، كل مركب، كل تنظيم، كل حركة في عندها مسارها.
فمن هون فعليا بشعر انه في تحدي كتير كبير بإدارة مستوى التدخلات الخارجية اللي مع زيادة الفرقة بآخر السنين ازداد حضورها أكثر. طبعا راح تزيد، طبعا مع الوقت راح تزيد. وعلى فكرة ما لهاش حل يعني، ما لهاش حل. حتى لو غابت في الواقع، اتهام الطرف الآخر الطرف المقابل راح تضل قائم، فما راح تنتهي. مم. بس أنا مش شايفها، شوف، أنا مش شايفها هي المشكلة مش شايفها هي المشكلة الأساسية. لا لا، ولا أنا فل... شايفها مشكلة، أنا بس لإلي فلتستمر لأنها فلتستمر الاتهامات. انا لإلي بس لانها اتهام بحاول افهمه وافككه، وصراحه بشعر بانه الشخص اللي بكتبها يعني بيستهتر بالبشر، يعني بيستهتر بالشعب بالناس، بانه يعني ما أجندات احنا خارجية. اجندات خارجيه، او فعليا اطلاق اتهامات بانه اجندات خارجيه او مدعومين من انه يعني احنا ليه مين في حالتنا الفلسطينيه اصلا مش على علاقه مع دوله ودولتين وثلاثه خارجيه يعني. يعني انت بتشوف حتى في كل ما تحالفوا ثلاث اربع دول برا بصيروا بدهم يغيروا شكل السياسه الفلسطينيه الداخليه، فطوال الوقت التدخل الخارجي حاضر بقوه. امتى تحول لاتهام، او امتى الشخص شاعر مرتاح انه هو يعني انا مدعوم خارج تمام بس انت لا رشاد؟ هاي امتى وصلت؟ بكون عندي فضول احيانا اعرف انه يعني لا لا، من احنا وين على جايبين فكرة الجرأة يعني. تاريخيا فكرة أنت موالي لكذا أو بتجيك دعم من كذا، هي تاريخيا موجودة. يا رجل، احنا في فترة من الفترات، على عصر منظمة التحرير في الخارج، كان في فصائل للأنظمة العربية. كان في فصيل ولا فصيلين لسوريا، في فصيل للعراق، في فصيل ولا فصيلين هاي. لليبيا. هدول رسمي على فكرة. هدول لما كنت تواجههم بتهمة ما يزعلوا، يقول لك مزبوط، م- م- صحيح. م- م. فهاي مشكلة. هو هاي بس مشكلة. يعني هي مشكلة في الجذور، بس مشكلة يعني مش مشكلة يلا نحلها. لا لا، فلتبقى. مش هي انا بعتقد انه هي مشكله على قدر ما بتم استخدامها فعليا لنزع شرعيه عن خطاب ما او عن مبادره ما او شيء ما بهذا المنطق دائما. وبشعر فعليا في ادعاء قدمته او انشغل عليه على انه القضيه الفلسطينيه هي تخص الفلسطينيين فقط وتخصنا لوحدنا فقط، او حتى انه احنا بامكاننا يعني استقلاليه القرار عن كل شيء تاني وغيره من الشعارات اللي يعني كلها مع الوقت بينت قديش هي مش صالحة أصلا يعني للاستخدام. ولكن مع ذلك بضل قضية الاستخدام، بضل استخدامها موجود. بدي أرجع معك وأستذكر، عشان بعتقد أني قدرت أفكك شوي شو معنى إعادة بناء. كتير فصل السلطات لفتني بقضية انه قديش لازم يعني قديش اليوم هو بالضبط هذا اللي بقوله، في رواسب وفي تراكمات صارت خلت الاشي من الصعب بس مش مستحيل، صح؟ مم. وعم تحكي لي انه فعليا في فرصة لكتابة ميثاق. دايما شوف، اليأس في في العمل الوطني وفي العمل السياسي هو نقيض العمل الوطني ونقيض العمل السياسي. هو استسلام. فدائما في أمل. مشكلة أنت خليت على الأمل في سياقك النضالي. الأمل ممكن تتعرض لحالة من الإحباط، بس يعني المفروض هذه ما تستغرق منك وقت كثير. لازم دائما في عندك تجدد إن في عندك أمل في انك تحسن هذا المستقبل، انه يكون في مجال. لانه ببساطه ابحث، يعني بدنا نبحث عن بديل. احباط. في غزه ما كانوش في غزه، هذا الصمود وهذه المقاومه لا تنم عن احباط، تنم عن مستويات فائقه من الامل. هلا هو لانه في امل كبير رشاد، في امل كبير، عشان هيك بنخوض هذا النقاش. بس صحيح. بالنسبة لي بدي أقول إنه أنا إذا بدي أعطي رشاد سنتين أحكي له تفضل حقق ما ترتضي لنفسك ولوطنك. إجرائيا إحنا لما بنقول إعادة البناء عم بجرب أشوف شو معناها، بغير الشيء اللي بتم ذكره عادة بقضية الإحياء. خطوات تقنية اليوم عشان أقدر أشوف أنا قديش الإشي واقعي في له جدوى ويمكن تطبيقه بعيدا عن شاعرية الأمل، لأنه موجود. أنا جاي أشتغل معك بس كل شو أساوي. يعني عفوا، بتسالني سؤال كيف بدي يصير اعاده البناء مثلا؟ ما فهمت سؤالك. عم بسأل على هيك. شوف،
إعادة البناء أول شيء إذا بدنا نشتغل على هذا المسار ضروري نميز بينه وما بين الإحياء، وأعتقد حكينا عن هذا مش شي الشيء. صوري. خلينا مم. بالضبط، خلينا نفكر كيف بده يصير هذا إعادة البناء. أول شيء بده يصير على أسس وحدوية وطنية دون تنكر للآخر. تمام، إنه الآخر يكون مشارك وممثل بقدر، في شيء له علاقة بتقاسم السياسة أو تقاسم المناصب السياسية، أي شيء له علاقة بوزنك. تمام، ولكن عدم التأكيد على عدم نفي أي جزء من الآخر لأنه آخر، لأنه بيختلف عني في أي جزئية من الجزئيات. بدنا حس وطني عالي من كل الأطراف، وهذه للأسف عند البعض أو عند بعض الأشخاص شعارات، وعند بعض الآخر تطبيق. ما بعرف قديش مناسب. أنا تذكرت الآن موقف يعني في حياتي الشخصية، فترة عملي في الحركة الطلابية في الجامعة. لك مشهدين. المشهد الأول في إحدى الدعايات الانتخابية السابقة لانتخابات مجلس الطلبة، بنسميها ليلة الانتخابات، أو عفوا ليلة الدعاية الانتخابية. هاي الليلة عادة الطلاب بيناموا فيها في ساحة الجامعة. بطلع بلاقي الأخ اللي أو اللي بيعلق في دعاية الجماعة الإسلامية، اللي هم الذراع الطلابي للجهاد الإسلامي، على ما أذكر كان اسمهم الجماعة الإسلامية. بطلع عليه بلاقيهم يعني اثنين. تخيل احنا يعني في بقيه يعني مثلا خصوصا حماس ولا الشبيبه في فتح، جيوش بتجري وبتجيب اعلام وبتطلع على شجر وبتنزل على شجر وبتربط حبال. بطلع اللي هم اثنين من الصبح مش قادرين يعملوا شيء. اثنين طبيعي يعني طبيعه بقول له يا شيخ شو القصه؟ وين كوادرك؟ قال لي والله ما ضل كلهم معتقلين، ما ضلش غير انا والشيخ فلان. رحت على مجموعه من الشباب تاعون، قلت لهم شباب بدنا نساعد الشيخ فلان والشيخ فلان. الدنيا صارت 12 في الليل، وهذا مش عامل شيء. بكره في عنده مناظره، بكره في دعايه. طيب، الشباب اللي خاطبتهم بهذا الحديث ممكن كانوا اقل من 20، بجوز بس واحد ما اجى معي. كلهم اجوا وساعدناهم في خلال ساعتين، بكينا ملحقين له كل دعايته. مشهد ثاني بدي اورجيك انه كيف لما بدك تحكي على فكره، هذا مثلا عملته انا هيك لوجه الله والوطن. تصور انه ثاني يوم بيقدم لنا شكر في المناظره. يعني فادني. يعني انت عملت شيء، خدمت فصيل منافس مم. لك في مم. الانتخابات، مم. وما عندكش اي في المناظره في دعايته الانتخابيه بوجه لك شكر. طب انا متاكد هذه جابت مقعدين، الشكر اللي وجه لنا اياه. مشهد اخر صديق ايضا في مرحله الجامعه والحركه الطلابيه، صديق بعرفه انا من قبل دخول الجامعه، ممكن بعرفه من فتره الحركه الكشفيه من التسعينات. لما التقينا في الجامعه انا بعرفه انه فتح، فشيخ وبلحية وكلنا صرت حماس. كله اوكي، يعني خسرنا، فعلا خسرنا، لأنه كفاءة أخلاقية وعلمية و... وتقبلت الفكرة وصرنا، خصوصا فترة لما يكون في أي دعاية أو أي نشاط حركة طلابية، هو يلبس الراية الخضراء وأنا ألبس الكوفية ونكزر في الجامعة. من بينها بنكزر لنا أصحابه بنخرب، بس في نفس الوقت بدنا نوصل رسالة. هذا الشخص في يوم من الأيام في إحدى الدعايات الانتخابية لمجلس الطلبة، أم، في اللي هي المناظرة. بتعرف المناظرين المفروض سريين، وأكثر مناظر سرية اللي ما بتعرفها إلا لما تشوفها على المنصة، مناظر الكتلة الإسلامية، لأنه بخاف يتم اعتقاله قبل الدعاية، وبكونوا محضرينه وما إلى ذلك. فأنا يعني ماخذ وضعية اللي أشوف كل الساحة قدامي، يعني في إحدى بنايات الجامعة شباك، كل الساحة قدامي مع المنصة مع الطلاب. فبتصل تلفون، بيجيني تلفون: الو صديقي بدك تسامحني، انا مناظر الكتله اليوم. قلت له جو اهيد، يعطيك العافيه وتقصرش دوره. يعني هل بقدر اقول له خفف علينا وهو ذو لسان سليط؟ يعني بديش توصل.
بس في انت نفس باي الوقت سنين كنت؟ احترمك. انا بين 2004 2008. اه، السنين ف المحرقة هاي. فقلت له يعني ابذل جهدك والله يوفقك. شو يعني بكافة اتصاله يا رجل، اتصاله لو انه شتمني شخصيا ومتصل، بس بده يعني شوف لوين شوف لوين الذوق والاخلاق في التعامل مين كان بين وقتها؟ التيارات. بعتقد حاليا ما برغب اذكر اسمه لانه ترك كل هاي المسائل. تمام. ريح راسه. آه بيطلع بقدم مناظرة رهيبة، طبعا انا بضحك يعني صاحبي يعني وبحكي طبعا في ان اللي بحكيه طبعا اي مناظر بحكي صح وبحكي مش صح، بس انه هذا دوره. خلصت المناظرة ما في 10 دقائق بقول لي رشاد انا عاوزك، وين بشوفك؟ قلت له كذا. اجى بقول لي بدي اروح. قل له طيب روح. قال لي لا، في ناس على بوابة الجامعة شكلهم أجهزة أمنية مش متأكد، والشباب بيقولوا لي راح يتعرضوا لك، إذا أجهزة أمنية بدهم يعتقلوك، وإذا مش أجهزة أمنية بدهم يضربوك. بس نفى كليا، أو في حين أنا فينا كليا إنهم مستعربين، لأنه على الأقل بكي بينهم واحد بنعرفه شخصيا، يعني بنعرف إنه فلسطيني. وقلت له طيب. قال لي بدي أروح، بعرف إيش دبرني. سويت له لفة اللي أطلع أنا وياه من الجامعة لحد ما وصلت حدود بلده. ما دخلتهاش، بس يعني قلت له هاي خلص هون أمان. وقتها رجعت والبعض صار ينتقدني انه شو اللي عملته وكذا، والشباب بس كانوا بدهم يحكوا معه ومش بدهم يحكوا معه. طبعا انا وقتها ما عرفتش لا هم اجهزه امنيه ولا هم شو بدهم منه، بدهم يحكوا معه بدهم يضربوه بدهم يعتقلوه، ما عرفت. بس انا كنت مستعد اخذ هذه الخطوه، اخذتها زمان وباخذها اليوم. طيب على ذكر الاخوان في الكتله الاسلاميه، الاخ بلاش نذكر اسمه، ما بعرف اذا بحب اذكر اسمه. كان رئيس مجلس طلبه عن الكتله الاسلاميه، وكنت انا قيادي في الحركه او في الشبيبه. بتعرف كانوا نحجز قاعات لغاية النشاطات بشكل مسبق. فكان ببساطة، تخيل ببساطة يتصل علي، طبعا هو بيحكي كل شيخ رشاد وانا اقول له انعكسها يعني، وانا اقول له اخ فلان. بقول لي لو سمحت انت حاجز قاعة كذا نشاطات، اذا في مجال بس نقسمها بيننا من حيث الوقت، انا انفذ نشاط للمجلس وانت تنفذ بعد نشاطك. لا، اقول له تمام. بعد فترة يصير معي أنا مأزق من هذا النوع، شيء أخ بدي كذا. كان في تعاون رهيب. يا رجل أنا مرة ضاعت الفلاشة تاعتي، فلاشة أيام وقتها كنا نستعمل فلاشات عليها خطة نشاطاتي لمدة شهرين. اللي انتبهت صرت قبل ما أنفذ النشاط بيومين يتنفذ نسخة من النشاط من قبل فصيل آخر، معرض كتاب مثلا. والله مرة من المرات حتى اسم المعرض مخدين. فرحت على يعني قيادته، قلت له اسمع، انا مضيع فلاشتي صار لي 3 شهور، وصار لي فتره كل ما اجي انفذ نشاط في إشي بصير غلط يعني. قال لي امتى نشاطك الجاي حسب فلاشتك؟ قلت له يوم الاربعاء الجاي. شو هو؟ قلت له اظني وقتها رسم. وكل لي مزبوط، انا فلان الفلاني اجى طلب مني انه بدي اعمل نشاط مسابقه رسم يوم الاثنين. قلت له اذا شو؟ قال لي احنا هنسرقك. قال لي ببساطه، قال لي احنا سارقين جهدك وسارقين افكارك وبنعذر، وفلاشتك اذا ما رجعت لك ماديا بجوز ما لك اياش تعتبر اتلفت. كنا في ذلك الوقت، واعتقد ما بعرف يعني اكيد في وقت سابق، لان كان لسه العلاقه ما بين الحركات الطلابيه او ما بين الفصائل العمل الوطني كانت لسه اقوى اسمح لي من أقاطعك. ذلك. تفضل. انت من 2004 ل 2008، يعني في سنتين كانوا سلم وكانت في محبة، وفي سنتين محرقة، صح؟ 2007 2008. فالقصص اللي انت بتحكي لي اياها والله ورسوله اعلم هي 2004 2005، صح؟ 2007 2008. اه، واو. نعم. آه. مش صعب ومش يعني انت عارف، انت استغربت خصوصا في ظل التوقيت، بس صدقني دائما بامكاننا نعمل، دائما. المهم شوف، هي الموضوع اول شيء علاقه بالتعبئه التنظيميه، في للاسف في كل الفصائل في كوادر تم تعبئتهم تنظيميا من قبل ناس حرام
يعني شو بدي أحكي لك، حرام تحكي مع مواشي، فمش تدخلهم مع قاعة فيها كادر وتبلش تبث السم فيه. أنا شفت السم في يعني في عيون وفي تصرفات كوادر من مختلف التنظيمات. أه إلى علاقة في كيف تم تنشئتها تنظيميا، وأكيد في علاقة في بعض الحالات بيكون في علاقة شخصية، حالات ثأر شخصي. أه كل شيء وارد. بس أكثر شيء والخطير واللي لازم يتم العمل على إصلاحها هي التعبئة التنظيمية الوطنية، تقدم الوطن، تقدم علم فلسطين على أي راية ثانية بسيطة. إذا هاي بتنحط في الاعتبار هي الأولى، وكل شيء حط بعدها، ساعتها خلص بوصلتك بتضل واضحة شيء. طيب رشاد، أنت في أكثر من مبادرة لإعادة بناء وإحياء منظمة التحرير. أنت من الموقعين المفروض على مبادرة المؤتمر الوطني الفلسطيني، صح؟ صحيح. ممكن أفهم ليش أنت هون؟ يعني لكل ما على مستوى ذكرنا، شخصي. شوف، لا، لكل ما ذكرنا واضح على إشي نظري. لكل ما ذكرنا خلال الساعتين الماضيات، ها بلا شك، بلا شك خلفية. ليش أنا هون؟ لأنه أنا حدا ضد السلبية وضد اليأس. برضه هذا حكينا فيه. آه، بس بجوز تسألني ليش أنت ضمن المبادرة هاي مش ضمن أي مبادرات أخرى سابقة، وهي كثيرة. بجوز بدي ساعتها أسألك، ممكن. اعتبرني أوكي. سألتك. أوكي، هاي المبادرة طبعا مع احترامنا لكل المبادرات السابقة، ولكن بالتعلم من تجارب المبادرات السابقة، تتميز بما يلي. أولا، آه، إنها بنت تبني عليها وبتتعلم منها، وكل المبادرات السابقة تقريبا تنضوي فيه. اثنين، هذه المبادرة قائمة على التوجهات الفردية، يعني هي فيها فتحويين وفيها حمسويين وفيها كل اللي بدك إياه سياسيين وفيها المستقلين، فيها المثقفين وفيها مثلا على مستوى المهني، فيها شو ما بدك، فيها تنوع من كل شيء بدك إياه. اثنين، بلا شك السياق اللي احنا فيه مختلف عن أي سياق سابق. اللي هي حرب في غزة، هالكد راح ضحايا، هالكد في صمود. هذا في لغة السياسة اللي للأسف مش كثير أخلاقية، يجب استثماره. وأنا آسف على كلمة استثمار تضحية واستثمار دم الشهداء، بس للأسف يا إما ثقافتي ما خلتني أوصل لكلمة مرادفة، أو إن اللغة العربية رغم يعني مدحنا لها ما بتجيب كلمة تخجل تفيد المعنى، ولكن تخجل أمام دماء الشهداء غير كلمة استثمار. فهذا للأسف برجع بعيد، هذا التضحية وهذا الصمود يجب استثماره سياسيا. في مقابل شو؟ في مقابل وحدة العدو، مقابل تشرذمنا أو كل هذا التشرذم على الساحة الفلسطينية على مستوى القيادة. أنت قيادة عدو موحدة ديمقراطية كل عنها ما تشاء، ولكنها ديمقراطية، وإن كانت ديمقراطية بحد ذاتها مش كلمة كافية اللي توصف جهة معينة بالخير والشر. مقابل تشرذمنا. كمان اللي بلاحظه ان هذا الظرف اللي احنا فيه، اذا بتتذكر حكيت لك عن هاي المرحله الانتقاليه بين الشقيري وبين عرفات، اللي هي مرحله يحيى حموده، احنا في شيء بيشبهها. يعني وقتها صار في تغيرات في منظمه التحرير، تغيرات كثير كبيره. هي اللي صار اعاده بناء لمنظمه التحرير، تاسست 64، تم اعاده بنائها لاول مره في 68 69، ما كانش عمرها 4 سنين. بس احنا للاسف نيجي نحكي اليوم عن إحياء جديد بعد عقود. بس هو الظرف بيشبه ذلك الظرف، ولازم ينبئنا بضرورة الشيء اللي لازم يصير على مستوى المنظمة، وإنه خلص بكفي، يجب إعادة بناء منظمة التحرير. رشاد، يعطيك ألف عافية. أنا الله بدي يعافيك. أترك لك المايك إذا في أي شيء. أنا حبيت كتير إنك بتساعدني في الحوار. أنا حاولت فيعني إنه أنا عملت جهدي إني أساعدك، عملت جهدي إني ما أخليك حبيت. تكرر السؤال مرتين. لا، حضرت، إحنا على حبيت اللي فكرة هو لا الأكاديميين،
اللعبة تبعت تفضل. بجوز بدك تسألني على كذا، اللي هو يلا اعتبرني سألتك. بدي أساعدك كمان في الأسئلة. يعطيك طيب ألف بس شوف، عافية، أنا زي بس ما أنا بدي حكيت لك أترك أنا لك كنت، المايك إذا بدك تحكي أي شيء تفضل. لا صراحة يعني بشكرك على هذه الفرصة. كانت يعني لا أخفيك، فكرت فيها كثير قبل ما أوافق، لأن فكرة إن البودكاست وخصوصا في جانب شوي شخصي، وأنا مش متعود أحكي عن حياتي الشخصية in public يعني. فأخذت شوي مني شوية تفكير، ولكن هي تجربة كانت كثير جميلة. لا شك برضه يعني كنت متوقع إنه حكيت لك أنا ممكن أتعلم خلال اللقاء. بالضبط خطر في ذهني إن على الأقل في جزئية بدي أبحث فيها بزيادة. تسألني شو هي لأني مش راح أقدر أجاوبك عليها. فشكرا على مثل هيك فرصة. شكرا على أسئلتك. يعني موضوعات أخرى بدي أضيفها صراحة، لا مش خاطر في ذهني شيء. فشكرا لك أحمد. شكرا. بنفع أضيف سؤال شخصي قبل ما ننهي؟ تفضل. تفضل. بنفع تقول لي على مستوى شخصي وخاص 7 أكتوبر وما بعده من الإبادة شو غير فيك بحياتك بيومياتك على مستوى شخصي وخاص كتير؟ آه، صرت تفكر قبل هذا التاريخ وبعده كل شيء. في أشياء يعني مثلا لو عملت معي هاي المقابلة قبل 7 أكتوبر سأكون أكثر دبلوماسية في الإجابات وأكثر أدبا. آه، بس يعني أنا أكيد يعني مش كثير ثوري، ولكن حتى هذه الأشياء البسيطة ما كنت راح تسمعها مني قبل 7 أكتوبر. بعتقد 7 أكتوبر في تاريخ كل واحد فينا صفت مفصل. بدك مم. تفكر شو قبله وشو بعده. هذا هو. وعلى مستوى خيارات شخصية، على مستوى خيارات شخصية مش عم بحكي بطريقة تفكير سياسية بالمساحات العامة، على مستوى خيارات شخصية خاصة، يعني أشياء تتعلق بمسارك بحياتك بأسرتك بعيلتك بهذا المستوى الخاص. قد تستغرب إني خلال هذه ال10 شهور اللي مرت على قبحها أكثر فترة بنتج فيها بحثيا. م- وهو دليل على إني بحاول أهرب من شوي، من أتبع الأخبار أفكر. فكيف اللي بيترك التدخين وبنفش بالأكل فبنصح. أنا تركت أنا صرت لما بدي أبعد عن التفكير في الشأن العام، وعشان ما يصيرش مشكله براسي، لانه في الفتره يعني في اول كم من شهر صار عندي مشكله انه مش قادر افكر يعني صرت اصحى فعليا لما اكون فايق الساعه 7 على الساعه 12 اعرف مين انا، او مش يعني بجوز ببالغ، بس ان قدراتي الذهنيه كانت شوي تتاخر. فلقيت الحل انه انفش في اشياء بعرف اعملها منيح، بتاخذ مني وقت وبنسى فيها الظروف المحيطة. أنا أحمد لما أدخل هذا المكتب بحاول أفصل كليا. يعني صحيح الإيدي مرات بتروح بتفتح يوتيوب نحضر أخبار، بس متى سكرتها بصير فقط جهدي إني أنا كيف بدي أطلع من هذه الحالة عشان ما أضلش أفكر فيها، وكيف بدي ألهي نفسي في نفس الوقت أنتج. رشاد شكرا مرة تاني، يعطيك ألف عافية. شكرا يا أحمد. شكرا. شكرا جزيلا. شكرا لكم جميعا، يعطيكم ألف عافية. ونراكم في حلقة قادمة الأسبوع القادم من بودكاست تقارب. شكرا.